Salut, salut. Bonsoir. Bonsoir. Salut. Mahouilek, Ça va? Tchorlouin, Lebes. Alhamdulillah. عايشك الحمد لله. لاباس انت؟ Ça va? Ça va الحمد Juste لله. الصوت يظهر لي. اوكي. تسمعوا فينا؟ نثبتوا من الصوت. بون كان تسمعوا فينا خليو. بونسوار à tous. Bonsoir. Est-ce que الصوت واضح؟ Voilà. تسمع فيا انت مدام سهى؟ اي نسمع فيه كان قبيله يقص شويه مي تو سافا بارفي. داكور داكور داكور. Ça va شنو احوالك؟ الحمد لله يا ربي بحرنا اليوم. صح صح ريت ستوري صح. يعطيك الصحه قلنا خلينا هكا نبداو شويه الجو نتاع الصيف. وي دونك وي. هزينا الصغار وهزيناهم يبحقوا. Bon, j'ai pas خلينا épingler le sujet, le temps يدخل الجماعة الكل. Tout à fait. Normalement, c'est bon. Bonsoir à tous, bonsoir, bonsoir الناس الكل. الليلة Bonsoir tout عندكم le monde. برشا معلومات مفيدة وبرشا كادوات وبرشا فازات الحصيلة. باش نعملوا برشا جو. باهي Tout à fait. اليوم ريبونس باش تاع نتلاقوا باش الأسئلة نحكيو في عندنا سوجي. جوست كل واحد يحط لنا وي. منين قاعد يتبع فينا. كوم كوتش علوين جوست بالله حاجه بركه فما انترربسيون في الصوت تقطع. نحب نعرف اسكو انا تسمع فيا سونز انترربسيون ولا جوست انا نسمع فيك بالانترربسيون باش نفهم من الانترنت نتاعي ولا نتاعك باش نسمع فيك. نصلح. نسمع فيك. تسمع مالا خاطر فما شويه تقطع من شيرتك جو سي با بتاتخ الوي في هكا ولا تحطش 3 جي ولا. Ok, je vais changer. اللي معانا تو تسمعوا فينا سافا. فيها هكا. أه... توا ترى تكلم بالله سامحني. سالو بونسوار. سافا وي سافا. خاطر كان مقصوص بتاتخ بدلت انت بين الوي في وال 3 جي دونك قص شويه مي تو سافا. وي بدل. بونسوار بونسوار الناس الكل. نورمالمون سي بون ما عادش متقطع توا. بونسوار دونك خلينا نبداو نتعرفوا على دكتور سهير سا. ميرسي سا دافوار اكسبتي لانفيتاسيون. Merci ليك انت علوين pour cette belle invitation. Merci pour cette opportunité اللي باش تقدمها ان شاء الله للبوبليك نتاعك. ان شاء الله ان شاء الله ميرسي بوكو. باهي كنت عرفنا بروحك دكتور سهير. عطيني بدي عملت عليك ريشيرش مي بون انت اكثر واحد نجم يعرف. Ben, d'accord. Alors, Ena, je suis docteur en pharmacie et après, je me suis spécialisée en médecine chinoise et j'ai passé beaucoup d'années, plus que 7 ans, dans le domaine de la médecine chinoise. Euh, معناتها en tant que pharmacienne puisque احنا معناتها نقراو برشا الشيمي نقراو برشا معناتها لي موليكول الكومبوزيسيون تاع الدواء الكومبوزيسيون تاع البدن نتاع لي سيلول et après donc ça m'a amené vers quelque chose اللي notre corps c'est pas justement ce qu'on voit c'est ça va au-delà de ce que de la matière اللي قاعدين نراو فيها. Et du coup, فهمت حاجات. Et en plus, j'ai eu la chance إني قريت لبرا donc c'était la médecine chinoise عندهم elle était très développée. مرة نخدم في الثيز de fin d'études نتاعي كرونتي تبلوكيت مشيت للطبيب وما نجمتش نكمل وانا وقتها سيتي في البارتي الاخرى ويلزمني باش نكمل وما عادش نجم نتابي جمله
صارت لي كيما السيرفيكالجي. مشيت قال لي اسمعني اقعد لا نعطيك دواء لا نعطيك حتى شيء، اجا نبعثك لصاحبي ان ميدسان يعمل لك دي سيونس d'acupuncture. عملت انا اون بروميير سيونس، بديت نفرهد اون دوزيام سيونس اي فوالا ربي هزمته رجعت كيف قعدت انا نقول دي سامبل زيغوي هكا يتحطوا اي فوالا. من بعد قلت لا هذه حكايه يلزمني ما فما سورتو اللي انا معناتها دو ناتور هكا نمن ياسر بالغيريزون، معناتها نمن ياسر بالسيستيم دوتو غيريزون في البدن. وكيما نقولوا حياتي كامله انا مون بير لي فارماسيان، دونك حياتي كامله نخدم معناتها نخدم معاه معناتها في الفارماسي والكل. Du coup, le domaine médicamenteux, c'est أول حاجة c'est une bénédiction معناتها ديما نقولها خاطر فما عباد يسخلوني في الميديسين شينواز معناتها راني جو سوي كونتر لي ميديكامون. Je suis pas du tout contre les médicaments خاطر وقت اللي انت تبدا في طياره وتشدك كريز وتلقاك الحربوشه هذيك تمنعك لا باش تفهم قيمتها كالحربوشه هذيك. مي انا جو سوي كونتر l'addiction انه وجعني راسي ديريكتومون نمشي نجري لك الحربوشه بانادول. هكا بديت نعمل في ديبرسيون نمشي نجري يلزمني ان كالمون. فهمت شنو انا جو سوي كونتر لا ديبوندونس خاطر احنا دون نوتر كور اي بوتيتر لهنا باش نحكي زاده دو بوين دو فيو زاده فارماسيوتيك. معناتها جو كوني لي ليميت دي ميديكامون، جو كوني لي ليميت دي ميديكامون ان طونك فارماسيان معناتها خاطر احنا نصنعوا الدويات معناتها وقت اللي باش تعمل انت اندستري فارماسيوتيك وتقرر انك تكون عندك اندستري tu vas développer de nouvelles formules et après tu vas les expliquer, tu vas les déléguer, ils les expliquent ça aux médecins et les médecins après ils vont commencer à prescrire ça. Et donc احنا نعرفوا معناتها انا قراوني دي بروفيسور معناتها يخدموا كاريمون معناتها بروفيسور نتاع البيوفيزيك يخدم في النازا يمشي ويجي. هذايا نتاع البيوفيزيك معناتها جي بو فوار تو سا نشوفوا كل شيء تحت الميكروسكوب كل شيء تحت المجهر. اي دوكو حلتني مخي في برشا حاجات اخرى. دونك تو نتنقلوا شويه للميديسين شينواز باش نقول لكم شنو هو الغابور. داكور يعطيك الصحة. بون اليوم برشا يتبعوا فينا وبرشا يتبعوا فيك ديجا سون انتريسي بالسوجي. مي انت كي تقول وجيعة الراس معناها نورمالمون اكثر من 50% من الناس يبداو يفهموا اللي وجيعة الراس معناها هذاك جيست لالارم في روج وقع فما حاجه كي سافا با من داخل دونك لازم يبداو يدخلوا لك باش تبداو براني معناها سينو تغلط بدنك معناها. فوالا تو افي يعطيك الصحه فريمون. هو il faut apprendre à écouter notre corps. اش معناها انا علاش اليوم وجعني راسي وغدوه وبعد غدوه وعلاش عندي اون سيمين راسي يوجع فيا زعما سي با ميساج دو مون كور زعما ماهوش يحب يبعث لي اون انفورماسيون معناتها يقول لي بها رد بالك خاطر راهو لو كور ما يغدرش البدن عمره لا يغدر مولاه كما قال. احنا في اول حاجه غلطه كبيره يعملوها العباد اللي يسيدونتيفي ا لور كور خاطر on n'est pas notre corps. Notre corps حاجه واحنا حاجه اخرى. La conscience c'est حاجه et le corps c'est حاجه اخرى. Et la faute اللي يتيحوا فيها العباد اللي ils s'identifient à leur corps, ils s'identifient aux expériences terrestres qu'ils sont en train de vivre, ils s'identifient les expériences زاده passées اللي عاشوها et les expériences passées ils vont créer des informations de ce qu'on appelle l'information génétique اللي باش تتحط في les gènes et du coup معناتها ça va créer ça va commencer à créer les blocages énergétiques والعبد البدن يبدا لهنا يعطي في les informations في les signaux d'accord لهنا يبدا يعطي يقول لك رد بالك في اتونسيون فيق اغزى راسك قاعد يوجع فيك تويكا صافي 4 جور اسكو ماكش قاعد ترقد مليح اسكو ماكش قاعد تفوت ل 12 نتاع الليل مثلا اون كونتينيو اسكو قاعد تاكل في ماكله ياسر معناتها ماهيش صحيه
ديما mais que tu n'es pas en train de respecter par exemple les 80% 20%. معناتها il faut vraiment faire attention les petits signaux اللي يبعثهم الجسم نتاعنا لينا وتجي انت تقول هو العبد بعد ساعات يبدا قاعد ياكل وهو قاعد ياكل الانرجي نتاعو تبدا تطيح ومازال قاعد ياكل فيك الهمبرجر ولا فيك يقول والله جاني نوم والله كليت سايي معناتها انا وقت اللي نبدا نستحق الانرجي نتاعي تلقاني يا اما ما ناكلش نصوم يا اما ناكل توسكي فيه الانرجي معناتها توسكي حي سفناريا حيه فقوس حي كرنب نعمل سلطه خس معناتها حاجات طماطم حاجات اللي فيهم لا في فيهم الانرجي خاطر احنا نوتخ كور il n'a pas besoin de حاجات شيميك جوست باش يهضمهم اوكي داكور متفاهمين فما دي فيتامين وفما مي جوستومون لي فيتامين هذوما موجودين في الخضره في الغله الحاجات المطبوخه يعطيوك de l'énergie d'une autre manière je sais فما معناتها لي ليبيد et tout mais مش هذاك لا باز يلزمك تعرف tu fais l'équilibre entre les deux et ما كملتلكش البريزونطاسيون tout à fait انا وقفت في الكوتي دكتور ان فارماسي اللي حاضرين الكل نورمالمون تبعث لهم الفاكتور خرجنا على السوجي عملت لكم كونسلتاسيون دونك جماعه فاهمين معناها الراس عطاتكم بريسك لي كوز الاكثر لي كوز معناها اللي هي المواد اللي تسببوا في الشقيقه وجهه الراس اللي فيها متداوله دونك نورمالمون بعث لهم الفاكتور بعد اللايف دونك حكينا بعطي لي ندخلوا جوست سامحني لحظه اونتر طون مدام دكتور سهير عملنا لنا بريزونطاسيون جماعه اللي معنا الكل كابتور الستوري ونمشيو بارتاجيو او موا كان ريتو من البريزونطاسيون ظاهر معناها دكتور سهير اللي تري جينيروز باش بارتاجي معكم برشا ديزانفورماسيون طياره على الاخر دونك انتم زاد حاولوا وفيت بارتي انكم تعاونوا ناس اخرين دونك كابتور الستوري بارتاجيو رابيدمون وتلاقيو دكتور سهير وتلاقيو ليالي باش من بعد نجموا نبارتاجيو معنا وما تنساوش راه عندنا 3 كادو باش نقولوا عليهم من بعد دونك اقعدوا معنا لاخر اللايف باش تعرفوا لي 3 كادو دو فالور طياره على الاخر دونك نرجعوا اونتر طون يبارتاجيو وكملوا لنا البريزونطاسيون دكتور سهير D'accord, يعطيك الصحة كوتش علوان. En fait, voilà la présentation. Et après, je me suis spécialisée en médecine chinoise, قريت البرا زاده. Où j'ai ouvert mon premier centre à Bizerte et ديما مع أختي j'ai une sœur jumelle. Majorité نتاع اللي تابعوني يعرفوا اللي أنا عندي une sœur jumelle qui fait بالضبط le même parcours, docteur en pharmacie spécialisé en médecine chinoise كل شيء كيف. Et après, on a ouvert le centre, un centre à Tunis. Et je donne je donne des formations. J'ai donné beaucoup de formations pendant le corona. Et après le corona, j'ai développé ça en ligne. Donc, et c'était vraiment très agréable. J'ai découvert le monde online. قداش قرب العباد قداش ريت في لي ثيرابي دو جروب نتاعي باغ اكزومبل جوستومون احنا معناتها جو دون دي ثيرابي دو جروب تحرر نهائيا من مخاوفك الان بازي سور لا ميديسين شينواز العبد يدخل بالخوف نتاعو ويخرج ليبري كومبليتمون اي كايننا قاعدين قدام بعضنا معناتها سبحان الله لا ديستانس دونك انت جوستومون كوتش علوان خدمتك اللي هي ديجيتال ماركتينغ قداش عرفنا قيمتها في البيريود هذيا معناتها العام هذا الكل عرفنا قيمتها على الاخر قبل ما نكذبش عليك كنت جوست هكا نحط دو طون ان طون مي ابخي j'ai compris معناتها l'importance تاع les réseaux sociaux تاع tout ce qui est digital donc voilà معناتها اللي تقدر حتى في الامباكت تلاحظ انت بالديجيتال اليوم بتيتر سال باش تريزيرفي ساله والليميت واللي كو زاد يطلعوا معناها اليوم بالديجيتال بالرسمي معناها برشا تنجم تفيد اكثر ناس سي بلو اكسيسيبل سا كوت موان شير زاد مش مضطرين نكريو اكسيتيرا دونك تولي معناها فما ناس تنجم تجي دونك بالرسمي اليوم الديجيتال اوبورتونيتي جوست ان شاء الله الناس تقعد مستانسه بالديجيتال على خاطر كان باش نرجعوا كما قبل ما لنا شيء سي فري انا واحده من الناس استانست رغم اللي يعني
نخمم اني نعمل دي ثيرابي دو جروب هكا جرانديوس اوف لاين معناتها مش اونلاين. مي وليت نقول قد ولفت بالاونلاين قداش محلاه معناتها فيه كيما قلت فيه ايزونس فيه سهوله ايزونس كبيره كلنا ندخلوا فرد وقت نعمل لهم معناتها لا ثيرابي نتاعهم نقعدوا هكا نحكيو شويه في دي تيمونياج حلوين يا بخي كل واحد يخرج ينزل على بوطون ويخرج ويرجع لحياته سي تري فاسيل. Oui, oui, non, c'est bien, c'est bien. يعطيك الصحة. ديجا أنا منين عرفت معناها عملت بون من اللحظة اللي هبطت الافيش برشا من لي زامي نتاعي قالوا لي يا نعرفوه فما شكون حضر لك فما شكون عندكم تيت ايفان انت واختك معروفه بحكايه حصيلو قل له يا كنا نحبوا نمشيو لذيك حصيلو عرفت طلعت وين اكتشفتك اونلاين الحق. برشا من الكونتوني تعمل فيه برافو يعطيك الصحه. يعيشك. بما انه احنا بريسك عملنا 18 مينوت وبرشا ناس باش يرجعوا لللايف من بعد دونك برشا باش يتفرجوا في اللايف دونك جو بونس قبل ما ندخلوا في لي بور على خاطر علاش السوجي نتاع لي بور على خاطر فرانشمون معناها اليوم بيان سور مازلتوا كي تعديتوا بزيادات طياره على الاخر معناها في الاقتصاد ايكونوميكمون بارلون اكثر التوانسه كي تجي تشوف التوجه نتاعهم اكثرها تلوج في كيلكو ريفوني سوبليمونتير وفما شكون يعمل في ترانزيسيون دو كارير كومبليتمون ابار الناس اللي هما اون كور دو كرياسيون دو بيزنس خاطر بالرسمي اليوم معناها فرانشمون جاي من الموند نتاع البيزنس اللي ما يعرفنيش يسمعوا لوين عواني اكسبيرون ماركتينغ ديجيتال تلقاو برشا كونتوني غراتوي في الديجيتال جوست تابي اسمي في جوجل pour faire vite la présentation je suis fondateur d'une agence de communication اسمها ديجيتال براندينغ واليوم نعمل في اللي لايف افيك دي اكسبير بيان سور بالرسمي نختار لي سوجي ونشوف الميور اكسبير كي ميتريز سا باش ينجم يعاونكم بيان سور في لايف ما نجموش نعطيوكم فريمون ما تنجمش تعمل لك ثيرابي نتاع كل شيء لنا دونك نحاولوا نعطيكم افون جو هيك لي با الاولانيين باش تخرجوا من بروبليم نوع البور نعملوا دوتر لايف مي من بعد vous êtes libre تنجموا تكونتاكتيو الدكتور سهير على الكونت انستغرام تاعها ولا تمشيو للكابيني بور الي بلو لوان دونك اكثر الناس اليوم الماشيه جو سوي فورماتور دوبوي 2016 فورميت اكثر من 3000 بيرسون ونلاحظ انه اكثر فرع عند الشعب هو بون فما دو بروبليم هو عند الشعب كي يجي يحب يافونسي في اي اوبجيكتيف باش تلقى لي كرويونس ليميتونت نتاعو هذا سي ان اوتر سوجي باش تلقى لي بور اللي لي بور معناها فما قريت ليكزومبل اللي برشا كتب اللي هو فما حاجه اسمها السندروم نتاع الفيراري يقول لك السندروم دو فيراري يقول لك تخيل روحك عندك فيراري وجيست ما تحبش ديما نازل على الفران وكاهو معناها بالفيراري عندك فيراري تنجم تطير بيه وانت ديما نازل على الفران وكاهو خايف لا تجري تو سامبلومون اللي هو الفيراري تمثل لي كومبيتونس نتاعك لي كونيسونس والحاجات اللي عندك الكل والفران هو تو سامبلومون الخوف اللي يخلي فيك ما تنجمش تقدم ما تحبش تقدم على خاطرك خايف ما تحبش تاخذ ريسك على خاطرك خايف ما تهزش التليفون باش تكلم كليون على خاطرك خايف عندك دي كومبيتونس وتراه اللي الكومبيتونس هذيك تراه غيرك ديجا لانسا روحه تجي باش تلانسي وتخاف دونك وتقعد في الزون دو كونفور نتاعك دونك ريالمون سوجي البور لو بلوكاج اللي ما نحبش نعمل جينيراليزاسيون مي اغلب التوانسه اللي كونتاكتيتهم تلقى البور اكثر اوبستاكل عنده بيان سور نحكي على ناس دي كومبيتون من داخل فريمون دو غران كور معناها بالرسمي معناها تلقى الفالور مي ما يتعداش لك ليتاب للقدام جوست على خاطر لي بور اللي فرانشمون سي فري ماهوش فاسيل هذاك علاش اليوم دكتور سهير باش تفسر لنا كومون سا سباس افون دو بارلي باش تعطينا لي سكري جو بريفير انه نقولوا لهم شنو هو الكادو توا للناس اللي باش تحصل بعض في اللايف باش ما نقعدوش نتفرجوا في الفيديو الكل وتوا نعملوا رابيل في اخر الفيديو دكتور سهير قالت لي راهو جو في اوفرير 3 كادو خليها هي تقول لكم quoi il s'agit. Voilà, en fait, j'ai décidé d'offrir 3 thérapies de groupe gratuitement. Une thérapie de groupe le 27 juin, ce dimanche, Inch'Allah. Et la thérapie de groupe, elle dure, elle est فيها 2 séances ورا بعضهم consécutives. Elle dure 1h30.
Je donne la possibilité للعباد انهم يحضروا une seule thérapie de groupe de 1h30 ou bien فما شكون اللي ماجوريتي يدخلوا في كلوب. الكلوب نتاع ثيرابي دو جروب اللي هو متكون من 4 ثيرابي دو جروب. 4 ثيرابي دو جروب كل شهر عنده ثيرابي دو جروب. هذوما العباد اللي عندهم اكثر مخاوف، وكما قال معناتها كوتش علوان لا ماجوريتي نتاع العباد مالوغوزمون معناتها مانيش فرحانين واحنا نقولوا فيها، مي مالوغوزمون لا ماجوريتي تلقاهم مش خوف واحد برشا. دونك هذاك علاش جو كري لو كلوب. دونك العبد يبدا مطمئن ايا تيان، خاطر هما يبعثوا لي ليست دي بور نتاعهم باش نعمل لهم فاليداسيون، خاطر برشا عباد ما يعرفوش حتى كومون اكسبريمي لور بور. وتلقاهم واحنا نخدموا على الميموار سيلولير، دوكو يلزم اون ا بوزوان دو لا بريسيزيون. هذاك علاش نقول لهم يبعثوا لي لا ليست نتاع لي بور اي جو لور فاليد لا ليست. وتلقى اللي تلقاها بعثت لي 10، اللي تلقاها فما شكون حتى يوصلوا ل 20 معناتها. دونك هذوكم يدخلوا في كلوب متكون من 4 ثيرابي دو جروب كل شهر. دونك عاد يبدا مطمئن حتى يبداو يبعثوا لي في ميساج وقتاش تجي الثيرابي نتاع الشهر هذايا، خليني نكمل جو مو ليبير من الخوف الثاني، خاطر نحس بتفرهيد كبير بعد ما جو سوي ليبيري من الخوف الاولاني. احنا في الميسي شينواز اون ابل سا لا نوتراليتي، معناتها اون نوتراليز لو تروك، معناتها لا بور اون لا نوتراليز. تولي elle devient infinie, elle se fond, elle s'oublie, يرجع معناتها la circulation normale. Et par rapport aux peurs هذيك دونك tellement elle se sent libérée تقول لي جي ات اني نتنقل لثيرابي جديده باش نخدم على البور نتاعي الاخر. دونك انا اليوم لي 3 بلاس ماهمش باش يكونوا الثيرابي برك، لي 3 بلاس باش يكونوا للكلوب. معناتها اش معناها؟ معناتها ميرسي. Avec grand plaisir. C'est une mission, c'est l'une des missions de ma vie. Et j'arrive à libérer le maximum de personnes, mais le maximum, mais les peurs, اللي bloquent لهم حياتهم. Et donc les 3 places ils vont يكونوا في الكلوب، والكلوب يبدا ان شاء الله le 23 juin, ce dimanche. Donc ميرسي بوكو. دونك كيما شفتوا دونك ميرسي بالراسي فرانشمون. في بالي انه فما 3 كادو 3 بلاس كي فسرت البروغرام قلت بتيتر بلاس لا طلعت 3 كادو للكلوب الكل. دونك كيفاش اللي يحبوا يشاركوا تو سامبلومون باش نقول لكم رابيدمون خاطر il faut mériter les places وميريتي لي بلاس بيان سور. احنا الكل ديجا نعملوا ساعات نحبوا نعاونوا مي زاد كوميم معناها on peut pas aider tout le monde هكا gratuitement. دونك هذاك علاش حطينا دي كونديسيون. لي كونديسيون سي سامبل بوندون اون سيمين باش نصير تيراج الويكاند الجاي. الويكاند الجاي وقت باش يصير تيراج. شنو هما لي كونديسيون؟ سي تري سامبل. بوندون اون سيمين vous partagez ce live. Bien sûr, et partagez في ستوري جوست تاجيو دكتور سهيل تاجيو علوان باش نجموا او موا نحطوكم في الليست باش نجموا نعملوا تيراج سور، سينو ما نجموش نعرفوا اللي انت شاركت في الكونكور. دونك تبارتاجي اللايف وتاجينا الزوز. فما فوتو موجوده عند دكتور سهيل في البروفيل نتاعها وين ما انونسيت. Tu tags le maximum des amis. وكي نقول لك tu tags maximum des amis على خاطر كي ترى لايف من النوع هذا ديجا سا كوت شير. نورمالمون كي تمشي تطلب بريستاسيون سا كوت شير. واحنا تلقاه اليوم معناها عطات من الوقت باش تبارتاجي معكم كونتوني غراتويتمون. دونك انت جوست باش تاغي 2 3 بيرسون تعاونهم اكثر انهم يكتشفوا الكونتوني هذا. سي فريمون جو بونس با يطلب برشا ايفور. دونك كونديسيون الاولى تبارتاجي في ليستوري. كونديسيون الثانيه هو انك تمشي الفوتو اللي موجوده عند دكتور سهيل وتاغي دي زامي وتكتب جو بارتيسيب ولا جوست تكتب حاجه جوست بور مونتري الموتيفاسيون تاعك. بيان سور انت ديجا تاغيت تحب تزيد تاغيهم تحت اللايف باش تعاونهم يتفرجوا افيك بليزير. مي برينسيبالمون تو بارتاج اللايف هذا وتاغي في لي ستوري علوان اي دكتور سهيل وتمشي الفوتو اللي موجوده عند دكتور سهيل وتاغي لو ماكسيموم دي زامي. اي كوم سا
tu fais partie من الموفمون اللي عملتها دكتور سهيل باش تعاون لو ماكسيموم دي بيرسون. بيان سور لازمك تكون ابوني على لي دو كونت معناها سي ايفيدون معناها الفو انك ديجا tu apprécies notre énergie معناها دونك هذوما لي كونديسيون هذا الكادو. ميرسي بوكو. نتعداو للسوجي نتاعنا اليوم هو كيفاش ريالمون نحري ساقي على البيدال نتاع الفيراري ونخلي روحي نافونسي بالبوتنسيال كامل. En fait, tout d'abord, il faut comprendre le mécanisme. Il faut comprendre le mécanisme de les peurs. شنو هالخوف هذايا كيفاش يسانستال في البدن منين يجي comment معناتها في وسط البدن كيفاش يبقى انفلونسي l'énergie نتاعنا jusqu'à arriver à la bloquer. وهذاك علاش معناتها برشا عباد يلقاو رواحهم بلوكي في certains domaines من حياتهم وهما ils se demandent معناتها يقول لك عليه معناتها qu'est-ce qui se passe et donc معناتها لهنا il faut comprendre le mécanisme نتاع الخوف généralement من بعد نحكيو على الكبر mais généralement راهو يبدا à l'enfance معناتها يبدا في الصغر. اش معناها؟ اول حاجه تبدا بإليمون ديكلانشور. اش معناها الصغير هذاك باغ اكزومبل il a eu مثلا معلمه صحت عليه والا باغ اكزومبل انكونسيامون والديه مثلا عملوا له رياكسيون قدام الناس حس بخوف منها. تنجم تكون صحابه اللي باغ اكزومبل تكتلوا عليه وتعرف معناتها في الصغر فما هذه الحكايه نتاع يتكتلوا على صغير يحطوه دو كوتي دونك يولي الصغير هذاك الى بور انه يعبر عن رايه خاطر يخاف من الغوجي يخاف كي يقول كلمته il le rejette. Donc l'élément déclencheur مختلف من شخص الى اخر والدغري والانتنسيتي نتاعو زاده مختلفه من شخص الى اخر. معناتها ينجم صغير يتفرج في التلفزه وجات سين وتوا فما معناتها حاجه صعيبه ياسر هي اليوتيوب. معناتها صغار يدخل لك على اليوتيوب فريمون مشكله كبيره. معناتها جي ليكسبيريونس كيما نقولوا بوتيتر heureusement que نوعيهم معناتها ويسمعوا كلامي بالكدا مي فريمون معناتها يزون اكسي ا دي انفورماسيون اكبر برشا من مخهم. اي هذوما صدقوني بالحق لي زيليمون ديكلانشور هذوما ديجا انا نحكيهم باش لي مامون اللي عندهم صغار من تو يبداو يفيقوا يفهموا اللي راهو سا كومونس من لونفونس واللي نحكي فيه مش معناتها راهو ريتو اللي باش نحكيه هذا الكل مش باش تخافوا او كونترير. لا سوليوشن موجوده ولا ليبراسيون ممكنه لاي بشر وكلكو سوا العمق نتاع الخوف نتاعو. داكور وهذاك علاش انا اخترت جي كريي لو كلوب باش اللي فريمون يسوفو دو بليزيور خاطر الخوف كيما لي فوبي نقول لك كنت فوبي وليت بوليفوبيك. الخوف كيف يكون خوف مثلا خوف باش يتكلم اون بوبليك بعد يولي له خوف باش مثلا باش يبريزونت مثلا المشروع نتاعو مثلا بعد يولي له خوف من الغوجي انهم يرفضوه من بعد ينجم يولي له خوف نتاع انه ينجح اصلا. فما عبد يخاف من النجاح فما في البلان دكتور سهيل جوست خاطر بالرسمي ساعات نلقى برشا ناس يقولوا لي خايف من الفشل اون رياليتي تلقاهم خايفين من السكسي. باش نعطيك اكزومبل دون كليونت هذه عملت لها اكومبانيمون باش لانسي برودوي اونلاين هكا كومينيكي على برودوي باش باعته اونلاين. عملت شيفر دافير يزون 15000 دينار. اول مره تعملها ساليرها ما يوصلش امبوسيبل فما واحد يوصل سالير في اون سيمين. فما شيفر دافير دخل دو 15000 دينار تيلمون باش تفهمها تيلمون ناس خافت معناها دخلوا للكونت 15000 دينار نورمالمون تفرح وتقول انت سي موتيفون نو صار البلوكاج ما نجمتش تليفري البرودوي في الوقت ورست لها رجعت ال 15000 دينار رجعتهم فيرمون بار فيرمون. كي تجي بعد ترجع للبيرسون شنو تلقاه اليوم؟ رجع للمود سالاري نتاعو عادي يخلص اللي باش يخلص علينا مي بالرسمي راهو كي تقول هيك من بيغ دو سوكسي راهو بالرسمي ما سوزيستيميوش لو بوان هذيا سيرتو معناها الفو حاول كان حسيت روحك عندك لو بوان الفو شيرشي سوليسيون توا افيك دكتور سهيل ولا شو ولا لوج ايوغ لوج حل هذا سوليسيون
Oui. فوالا خاطر راهو اغزر لي معناتها كوتش علوان هو راهو مانيش on n'est pas en train de dire que la solution n'existe que عندي انا لا خاطر la personne elle est très forte et انا je suis là وش خاص كان j'arrive à aider les gens انهم وحدهم في ديارهم ils se libèrent وقتاش يجيوني ويحضروا لي وقت اللي استعصات عليهم خوف ولا اثنين ولا فريمون ثلاثه وكهو فهمت خاطر انا جو سوي ان تران دو فوار دي بور معناتها اللي نخاف مثلا باش نعطيك دي زيكزامبل فما اللي تقول لك نخاف حتى مرعوبه مثلا من راجلها اللي تعيش معاه هذيا باغ اكزومبل الا ايتي غيري كومبليتمون فما اللي تخاف من وتقول لي راهو معناتها هو ماهوش قاعد يعمل في حاجه غريبه ياسر ما انا تربيت ترابوها مع امها صعيب وهذيك قاعده الشماع نتاع الخوف نتاع امها تنقل لها ليها شربته هي قاعده تعاود في يعني اوترومون دي كيما يقولوا المصاروه باش تخرب بيتها معناتها في جره خوف كي لوي ابارتيان ميم با اي دونك طب بعد ما نكمل نفسر لو ميكانيزم نقول لكم لي سوليوشن لي بتي بوين اللي تنجموا انتوما تعملوهم مع رواحكم وتنجموا غيرمون اي كونكريتمون انكم فو سورباسي سا وحدكم وسبحان الله حاجه فريمون استعصت عليك تعرفوا لي لا سوليوشن موجوده فما دي ثيرابي دو جروب موجودين انا je les ai créés c'est ma création personnelle à base de médecine chinoise et يعطيو في دي ريزولتا مي فريمون اكستراوردينير معناتها ينجموا يدخلوا يشوفوا الاراء نتاع المشاركات دونك لهنا تنجم اذا كان اش معناها معناتها وقتاش تو ديسيد تقول انا باش ندخل للثيرابي وقت اللي تحس بروحك تحب تسرع شويه الامور مثلا تقول انا جو في اكسيليري لي شوز كل خوف هذاك باش نقف وحدي ولا ياخذ باش ينجموا يكومونس Bien sûr, mais là كيفاش انا نحكي على الفورس نتاعنا وعلى القوه نتاعنا وعلى la force de notre mental, la force de nos cellules, la force de nos gènes. نحكي لكم على partie في les gènes en particulier, la force des connexions neuronales نتاعنا, la force du système nerveux نتاعنا, معناتها les hormones, sans parler اللي قاعده نحكي le corps, sans parler du côté معناتها de notre conscience et de notre être infini. Qui est normalement toujours connecté, normalement, hein, qui devrait toujours être connecté à la source. كيما بالضبط التليفون يجي مثلا توا ابل قال لك مثلا الايفون لازمك تشارجيه باش تعاود ترجع له شارج. تجي انت تقول والله لا انا يا خويا ما عينيش قلقان مانيش باش نشارجيه. من غدوه والله قلقان مانيش نشارجيه. اي ماكش باش نجم تخدم بيه. تو سامبلومون. احنا هكاك. احنا كي تخلقنا في الدنيا هذه عندنا دي كود tu te coupes de ta source tu vas te perdre et la source يظل الناس الكل فهموها هكا ولا لا c'est notre Dieu notre cher Dieu c'est notre lumière divine معناتها يلزمك pendant la journée il faut toujours créer un moment de connexion avec ton créateur avec ta lumière avec ton côté lumineux et avec la lumière divine. Et vous allez voir, Inch'Allah, bientôt un produit qui sera disponible bientôt, قدرة ربي. باش يعاون العباد justement برشا انهم في ديارهم يريقلوا امورهم. معناتها ان شاء الله قاعده نخدم عليه وفما شكون قاعد يخدم لي عليه وان شاء الله bientôt يرى النور. تو bien sûr vous serez au courant ان شاء الله كي يخرج. تنعلمك زاده كوتش علوان خطرك. اوكي ميرسي. Et donc, le mais دونك قلت اول حاجه فما اليمون ديكلونشور. حاولوا خذوا دي نوت يا جماعه على خاطر اول حاجه باش تحل المشكله هو البريز دو كونسيونس. معناها مجرد ما انت ساعه تفهم الميكانيزم توضح اللي عندك المينيموم دو كلارتي باش تفهم اللي اعطيا وليت تفهم كيس كي سباس معناها. دونك اول حاجه عندنا اليمون ديكلونشور معناها تنجم ترجع لروحك خمم. نسيت شو انتم معنا في اللايف باي ذا واي معناها كان تحبوا اللايف يعاونكم لو ماكسيموم. كان اللي يعرف روحه عنده بور معينه يبارتاج افيك نو معناها هو حتى اللي هو معناها يحط
قدامه معناها سي بلو فاسيل ا ترافايي لي بور وقت اللي تحطهم دي زوبجي قدامك او موان حتى يكفي. داكور دونك نرجع لك دكتور سهى. دونك اول حاجه عندنا اليمون ديكلونشور. يعطيك الصحة. أول حاجة l'élément déclencheur et après وقت اللي يصيرك l'élément déclencheur باش تجي une pensée au niveau du cerveau العبد باش يخممها على روحه في اللحظة هذيك. et la pensée هذيك عمري لا باش تكون pensée positive باش تكون ديما une pensée négative. مثلا أنا مثلا باغ اكزومبل الصغير هذاك بعد تنجيو للكبير. الصغير هذاك باغ اكزومبل باش يخمم يقول العبد هذاك عمل لي كثير الحال. مثلا المعلمه باغ اكزومبل جو دي نيمبورت كوا المعلمه صحت عليا قدام الناس الكل خاف وترعب. دونك انا طول جيتو بونسي انا جو نفو ريان دو تو انا ما نسوى حتى شيء. فما عبد اخر تجي اون بونسي دو كوبابيليتي انا جو سوي كوبابل انا كنت السبب. ويقعد ديما تسمع برشا عباد راهو ديما يقول لك سامحني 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 يحس روحه ديما كوبابل ديما كوبابل. تلقى عبد اخر مثلا يحس بالجي بونسي بونسي حاجه اخرى. مثلا بونسي باغ اكزومبل انا هي باش تعطي اون ايموسيون بعد راهو نجم ليموسيون تاع هوميلياسيون البونسي يحس كيما يفقد الثقه في روحه معناتها تعمل له اون بونسي نتاع فقدان ثقه في النفس. داكوغ اي ابري سيت بونسي elle va générer quoi? Elle va générer une émotion باش تلصق فيها une émotion. لهنا l'émotion il suffit تنقلنا للكوتي ايموشنال. وعلاش قلت لكم راهو باش نفسر لكم راهو الميكانيزم راكم باش تفهموا وقتاش تنجموا توقفوا رواحكم باش تفهموا يعني باش تفهموا برشا حاجات معناتها ديجا سيت بريز دو كونسيونس باش تخليكم دوغينافون سي فيني معناتها ما تيان فقت بيك. دونك باش نوقفك لهنا قبل ما تكمل ثنيتك. دونك كي تولي ايموسيون دونك قلنا دوزيام بروميير بوين اليمون ديكلونشور. دوزيام بوين اون بونسي نيجاتيف العبد يقولها على روحه. داكوغ فما شكون حتى قالوا لي معناتها انا جو سوي ان دونجي جوست خاطر مسكينه هي على فيها ان اكسيدون ضربت شكون اوغوزمون ما ماتش عملت لها اون بور كبيره. فيك اللحظه هذيك جاتها بونسي انا جو سوي ان دونجي على الناس وقعدت لها لصقت فيها ليموسيون. ومن وقتها ولا لها ان شوك ايموشنيل اي ابري قعدت لها الخوف هذيك ما عادش تنجم تسوق ما عادش تنجم كذا والكل. دونك ولات دخلت حتى في الفوبي هذيا من بعد. دونك ريتو لي بونسي معناتها راهو معناتها اون سامبل بونسي بو تو شونجي. اي دونك دوزيام بوين هو لا بونسي. اي لو تروازيام بوين تلصق فيك البونسي هذيك اون ايموسيون. لهنا وقت اللي نقولوا ايموسيون انا تنقلنا ليشيل فيبراتوار كيما حكيت قبيله قلت انا في الفاكولتي دو فارماسي وقت اللي نقراو توت فيبراسيون يعني حتى معناتها سو لو ميكروسكوب ميم سي كيبدا ميكروسكوب افيك اون فورت بريسيزيون كان تحط يديك معناتها tu vas voir des cellules, tu vas voir des noyaux نتاع اللي في وسط السيلول. tu vas voir que النويو هذاك باش داير بان شون الكترومagnétique متكون دي الكترون دي بروتون دي فوتون. et même حتى les expériences اللي عملوهم لبرا le regard que tu portes envers la chose تبدل لك الموفمون نتاعك الشون هذاك. كان تغزر لها avec un regard نتاع gratitude نتاع amour نتاع paix ça va générer معناتها une forme معينه فك les électrons هذوك وتلقى نفس العبد قاعد بحثك ويغزر نفس الحاجه راهو ما يغزر avec مثلا de la jalousie de la haine مثلا avec des émotions نتاع peur باش تلقى une autre forme complètement تشكلت وتكونت. دونك هذايا هو هذوما les trois éléments et on va passer le troisième élément اللي هو ما قلنا élément déclencheur عطى une pensée négative. هكا ديما نعاود باش اللي ما كتبش يكتب. لصقت فيه une émotion. l'émotion هذيا émotion لهنا تكونت خوف فيبراسيون. شعملت l'émotion هذيا مشات les trois ensemble عطاو une sensation dans le corps. علاش انا قبيله قلت لك
وحكينا قلنا البدن يعطيك دي سينيو، خاطر من الاول قبل ما يولي لك اون سونساسيون فيزيك غيال دون لو كور راهو يبدا يعطي فيك في دي سامبل سينيو. دونك وقت اللي يتنقل اون سونساسيون دون لو كور العبد يولي يقول لك انا كي نخاف نحس بروحي نتخسر لهنا، ما عادش مثلا بسيف نبلع ريقي باغ اكزومبل، ولا صوتي يهرب ما عادش نجم نتكلم. فما اللي يقول لك نحس بغصره في بارتي التوراكس نتاعي مثلا كيما هكا غصره. فما اللي يقول لك باغ اكزومبل نحس يدي تولي ترعش ولا ساقي ترعش، ولا عندي ميم شكون تقول لي راسي مسكينه تقول لي راسي واللي يرعش، تقول لي سي تري معناتها ديفالوريزون، تبدا قاعد مع عبد وراسك يرعش و... إيه بالحق صدقني والله العظيم، صدقني قلبي وجعني عليهم والله. اي وسي با لا بروميير فوا اللي راهو لي نعطي دي كادو ويحضروا لي بلاي، خاطر فريمون جو سوي معناتها قلبي عليهم معناتها العباد، خاطر توا راهو كنتش علوان زادت كثرت الحكايه برشا، راه كثرت راهي ولات فينومين راهو سائد برشا في سورتو في العام الاخر. وعاد جات حكايه الكورونا والعباد تنقلوا لهم مخاوف اخرين، مش لازم حتى نحكي عليهم، مش خاطر فما عباد عندهم دي زونتين راهو يبداو يكبتيو، يبوك يسمع خوف معين تولي يسيدونتيفي ليه ويولي عنده حتى كان ما عندوش. دونك جيفيت باش نقول دي بور قويين برشا بروفون برشا. اي دونك وقت اللي تولي اون سونساسيون دون لو كور لهنا باش نوليو نحكيو على شيل انرجيتيك، معناتها لانفورماسيون تعدات للجان تحطت في اللجان نتاعنا وصار لونكراج، وحاجه الباهيه اللي يتنحى مش خاطر تحط معناتها ما عادش يتنحى. مي اسكو انا باش نحب نقعد باش نحيه نقعد كيما نقولوا حيط نكسر فيه، ولا نقعد انا كيما نقولوا نحارب؟ لا ما تحاربش، ما فماش حرب امني يا اخي. هي توا انت كي انا فسرت لو سيكل هذايا الكل اون بو با لانفيرسي، اون بو لانفيرسي. هذه حاجه تبشر، هذه حاجه تبشر بالخير. Donc, ce que je vais faire, je vais créer des nouvelles informations que je vais mettre au niveau, نوصلهم للجان نتاعي. ولهنا je vais créer une nouvelle expression génétique et en fonction de ça, je تولي حياتي حاجة أخرى. على خاطر tout simplement العبد اللي ديما عايش في لي بور وديما عايش في كل السنساسيون نتاع الخوف، راهو il est en train de créer un schéma répétitif في حياته. وتلقاها مثلا طلقت المرة الأولى، عرفت المرة الثانية اتطلق على نفس السبب. باغ اكزومبل تلقاه مثلا فشل في خدمته المرة الأولى، دخل في الخدمة الثانية فشل على نفس السبب. مش هذايا مش ربي يكرهه، مي فما ان ميساج كي فو كومبروندر، راك tu es plus fort que ça. essaye de comprendre المشكلة منين جات et juste inverse le processus. Inverse le processus. C'est tout le point تاع الكومبورتمون، على خاطر مهمه برشا، على خاطر بيتيتر اوكي ما نجموش ندخلوا نراولك لي بونسي نتاعك، ما نجموش تنجم تخبي لي ليمون ديكلونشور اوكي، نجم تخبي لي زيموسيون تاعك ان سارتان نيفو، اما اللي الاخرى اللي فسرتها هي اللي هو الكومبورتمون، راهو باش كنت تبعهم تراهم اشاك فوا تصير لك الكام تاعك كما كانت تحكي هي. فما ناس اللي جوست ما عندوش كونفيونس كي يجي في البريزونطاسيون يولي يرعش اكتافه طايحه، عرفتك الكومبورتمون اللي يعملوا لي الناس طلع اكتافك تتنفس بالباهي اكسيتيرا. دونك في كل حاجه ترى اللي الكومبورتمون ديتكتابل، سواء في السيد اللي قلت اللي هي طلقت باش تلقى نفس لي كومبورتمون، سواء السيد اللي ديما يفشل في الكوتي يدخل بوست ويطردوه باش تلقى نفس الكومبورتمون اللي معناها اللي هو ساهل لنا انك تنجم تديتيكتي تو سامبلومون جوست لي زابيتود نتاعك اللي ولاو اوتوماتيك سوا ديزون، خاطر لي زابيتود اللي هما هذاك هو الشيما دو بونسي نتاعك قاعد يهز فيك تعاود اوتوماتيكمون في الحاجات اللي من غادي يلزمك تبدا ريالمون بريز دو كونسيونس لي زابيتود نتاعك ريالمون. ولهنا باش ما نظلمش سورتو كو جي سيتي لو بوين نتاع تلاق، خاطر حاجه يعني انكور بلو بروفوند الحقيقه نتاع ربي. فما بوكو دو فيكتيم راهو معناتها بوكو دو فيكتيم، مش الحكايه معناتها اي دونك باش تنجموا فما كالكوزين تقول لك لي انا
ça me vient pas de moi, surtout qui تبدا une relation كانت avec un pervers narcissique ولا une perverse narcissique. Oui, oui, لا معناتها سي اللي خرجت من السيتواسيون هذيك oui, oui. تعرف هكا خاطر باش ما نظلموش العباد الحقيقه نتاع ربي. يعني معناها سي با دو جينيرال معناها خاطر نعرفوا ريالمون احنا في تونس ليديكاسيون تاع الفامي معناها من الباز معناها مازالت ناقصه معناها فما صحيح فما لي زيكسيون هذوكم احنا اونتخيك اللي بالرسمي فما ناس اللي يكونوا مي يستاهلوا الخير فوالا ماناش صحيت ماناش نحكيو على لي زيكسيبسيون اللي طاحوا افيك دي بيرفير خاطر هذوكم سي دي فيكتيم 100%. مي نحكيو على اللي كانت مع عبد عادي ولا كان مع انسانه عاديه وكيما نقولوا هكا شويه ما تفهموش مع بعضهم وعلى دي بوان وتم الانفصال والشيما قاعد يتعاود عنده ولا عندها. اما اللي هو بيرفير اللي هي بيرفيرس دونك مانيش العباد يكونوا فرحانين ونكونوا احنا منصفين زاده ما نظلموا حد. Alors, donc, et après, كيفاش احنا on inverse le processus. راهو كوتش علوان انا راني فما كلمه ديما نقولها راهو un simple choix de vie. Quand tu prends une décision mais tu la prends avec conscience معناتها tu la prends consciemment. يعني انا وقت اللي خديتك القرار هذاك خذيته avec la conscience نتاعي مش avec l'inconscience نتاعي خاطر احنا لي دو موجودين عنا واللي المشكله اللي وقت اللي لانكونسيونس هي اللي تبدا تخدم اون بيلوت اوتوماتيك بالبرامج ولي بروغرام اللي تحطوا فيها من الباسي ولا من لي زيكسبيريونس اللي صاروا. انا قبيله حكيت على الانفانس مي راهو ميم في لاج ادولت معناتها احنا دو مومون كو عايشين في الدنيا مازلنا عايشين رانا باش يعرضونا دي سيتوياسيون ينجموا يحطونا بالحق يعملوا لنا اليمون ديكلونشور جديد. علاش انا فسرت لو ميكانيزم باش منه هكا كل واحد يفيق. مثلا واحد سبحان الله حل مشروع افشل يجيوني خاطر في السونتر نتاعي وهو في مخه انتربرونور يحب يعاود يحل مشروع اخر مي عنده خوف كبير فريمون كيما قلت الفراري بالضبط نزلوا على الفران راهو عنده لي كومبيتونس الكل عنده الشهاده عنده العلم عنده الدنيا الكل مي فما حاجه نزلت له على الفران هي الخوف اللي يتعاود له كل شيء الاولاني. اي دو كو لهنا خوف من نظره العباد فشلت سي بون انا ما نجمش نلتزم مره اخرى دونك يلقى في يعطيك الصحه والعباد بيان سور يزيدوا معناتها يزيدوا سورتو كي العبد يبدا سونسيبل سافا لافيكتي اي دو كو تحطت اون انفورماسيون الى هنا باش تولي الانفورماسيون هي اللي هي قاعده تخدم اون بيلوت اوتوماتيك. دونك اليوم نهار نتاع اليوم قام في الصباح يبا ريبيتي لو شومان نتاع نهار نتاع البارح نهار نتاع غدوه يبا ريبيتي لو شومان نتاع نهار نتاع قبل. يعني il est en train constamment de vivre في الباسي. علاش حسب رايك احنا ربي سبحان الله علاش جعل فما قمره تطلع والشمس تطلع في الصباح باش كيما نقولوا يا ناس خليوا البارح للبارح وغدوه الغدوه وعيشوا اليوم عيشوا لو مومون بريزون تو افي. وفي المومون بريزون انا كي باش نعيش اذا كاني انا باش نعيش في المومون بريزون افيك لي ايموسيون دو باسي افيك لي بونسي اللي عندي نتاع قبل افيك لونكراج اللي انا عملته لروحي خليني نقول في الكبر اما في الصغر بتيتر تحط لو بروغرام مي انا معناتها جي با شوازي كونسيامون اني جو شونج سا او موان او موا في روحي. لهنا مش تقول والله هاني عايشه في المومون بريزون وعايشه اليوم مي تجي انا خايفه من الحكايه هذه تجي باش تعمل بلان مثلا تو بلانيفي بور تا جورني يلزمني عندي تليفون باش نكلم نعمل اونتروتيان مثلا لا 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 هذاك نخاف منه سوسيتي كي خليها اخر وحده هيك ابدا بها. خاطر الخوف فما حاجه زيد نحب نقولها اللي الخوف راهو فما عباد عايشين بالخوف وما همش فايقين جمله. علاش؟ خاطر يتخبى بالكدا يعرف فاش يخبي روحه الخوف والعبد هذاك انكونسيامون عايش افيك ماسك
يقول لك مثلا انا جو سوي تري تري فيجيلون، ما نعمل الخطوه لما نحسبها مليح مليح مليح. انا ليه انا عدت نقرا حسابي بالكدا بالكدا بالكدا، وعدي حياته الكل وهو يقرا في حسابه، وهو ماهوش فاهم اللي هذاك سي من منطلق خوف قاعد يعمل في الحكايه هذيك. مش ريت باغ اكزومبل مثلا انك تقرا حسابك هذا مطلوب، وانك تكون فيجيلون هذا مطلوب، وانك تبلانيفي للبروجي اللي داخل فيه، كلكو سوا بروجي بيزنس ولا بروجي دو في ولا اللي هو معناتها مطلوب. مي انا لهنا سكو جو دي ما تتصرفش سو لومبريز دو لا بور، ما تكونش فيجيلون. انا خاطر حضروا لي زاده معناتها حتى في دي ريلاسيون الا يعني شاك قبل والكل معناتها تقول لك نخاف لا يتعاود لي. الوغ تبارك الله عليها كونت سي ليبري لو كومبورتمون اللي كنا نحكيو عليه قبيله تبدل نتاعها الكل، خاطر تنفست، ولات فما انرجي جديده، ولات فما طاقه جديده تيان، ولات الا كري اون نوفيل اكسبيريونس. اي سيت نوفيل اكسبيريونس باش تعاود تتجدد، هي اللي باش تجيب، خاطر الاكسبيريونس الجديده هذيك باش تخلق دي شوا جدد بازي عليها هي. لي شوا هذوكم باش يكونوا ما عادش من منطلق خوف، باش يكونوا من منطلق ديسيزيون كونسيونت. اي هذوكم لي شوا باش يعملوا دي نوفيل زيموسيون اللي هما ايموسيون تاع كونفيونس اون سوا، ايموسيون تاع انا خاطر قبيله حكينا على لي بونسي، فما حاجه ما قلتش، فما بونسي تجي لذهن العبد انا مانيش محبوب انا مكروه، تسمعها برشا. وماذا بيا سورتو لي مامون يفيقوا بيها هذيا مع اولادهم. بعض ساعات تحب تكون هكا شويه تحط لهم شويه دي ريغل، وسورتو لي زونفون اللي تعلمهم يعبروا عن رايهم، وحاجه باهيه برشا باش تعرف مخهم اش فيه. تجي تحط لهم شويه دي ريغل، هذيك ماكش تعملها، هيك ماكش تعملها، انت ما تحبنيش، لازم لهنا تفسر له ايش لهنا كلمه كبيره هذه، يحبني وما تحبني ويجي نفسر لك شنو، خاطرني نحبك انا، هذايا حب. انت ترى انه ماماتك تخليك تعمل لك الحاجه هذيك اللي باش تضرك، معناتها هكاك تحبك، واحد تقول لك ليه ليه عايشك انت احسن ام ماما وتحبني وتموت عليا. يعني لا ديسكسيون باهيه معناتها كو سوا العبد مع روحه، خاطر احنا نوتخ كور سي كوم ان بيبي. انا نقول لهم كيما قبيله في الانتروداكسيون بدينا قلنا احنا معناتها on n'est pas notre corps, et quand tu comprends ça tu comprends اللي انت tu es en train معناتها قاعد تتعامل مع ان enfant، وهذه حاجه مبشره، خاطر l'enfant كيما تحط له البروغرام يمشي عليه. l'enfant يحب تعمل له روتين، اليوم باش نعملوا هكا، باش ناكلوا هكا، تولفوا بها، ترقد في الوقت هذايا، تتفرج في الحاجات هذوما حاجات صحيين نعملوهم، هذوما حاجات مش صحيين ما نعملوهمش. انا عندي صاحبتي نخرج معاها دونتيست مره خرجت ولادي عاد ماما هذه صحيه وهذه صحيه، قالت لي هلوستهم بالصحي والمش صحي. قلت لها نو جو لي زي بروغرامي اللي ولاو ان سيستيم دوتو بيلوتاج وحده قاعد. تخيل طفله وقتها، نذكر بنتي عمرها 3 ans اللي جات سالتني صغيره ولات لهم اون اوتو بيلوت، معناتها هذه صحيه هذه مش صحيه، هذه هكا. دونك نفس الشيء مع بدنا، نفس الشيء. اذا كنت تفهم هذايا، علاش قلت لك راهو برشا امل باش يخرج من اللايف هذايا، على خاطر كي تفهم لو ميكانيزم اول حاجه نتاع البور كيش يمشي ويتكون، ومن بعد تفهم اللي انت توي لو ماتر، انت القائد نتاع السفينه، مش سي با لو كور. راهو وبرشا عباد هذايا باش نقولها لك كوتش علوان ونقولها ليهم الكل، برشا عباد مخليين القياده للكور نتاعهم. وقت اللي تسلم القياده للكور نتاعك باش يعمل تبلفيزات كبار، ووقتها ما تجيش تلوم وتقول شبيني انا هكا وغيري صح عليه وشبيني انا هكا، وتولي ترجع باللوم على روحك. كيما نقولوا بالضبط، جيت عطيت لولدك قلت له برا بابا اليوم نهار كامل انت خذ لي ديسيزيون وانت تصرف وانت ريقل امورك، باش يعمل لك؟ تلقى الدار ساعه ولات من فوق اللوطه، وتلقاه مسكين دخل بعضه، هو بيدو يدخل بعضه، تدخلوا بعضه. دونك il faut toujours
faire comprendre au corps que c'est toi le maître, القائد نتاع السفينة. راهو يلزم هو يسوي لو موديل نتاعك مش واللي ما العكس. يعرفوش بون بوتيتر برشا ناس باش يقولوا بون خاطر شوكيتهم بدات تخدم المعلومه تو باش نقول لك وكيفاش نعرف يعني القياده عند شكون تو. كيفاه كوتش علوان قص الصوت. داكور قلت لك بوتيتر برشا ناس تو انت شوكيتهم بالمعلومه باش يقولوا تيان وكيفاش نعرف القياده عند شكون اللي تو. بون ما اكزاكتومون، عطيتنيش كيفاش تعرف القيادة؟ اي سهلة سهلة. راهو اجا انا بتاتخ عندي ميزة que je reconnais en moi. كل شيء نبسطو ونسهلو كلكو سوا باش نحكي في انفورماسيون سيانتيفيك بروفوند ولا في معلومة عادية. ها باش نسهلها لكم نبسطها لكم سهلة برشا. بالضبط كيما كيفاش شكون انا وشكون انا شكون والكور نتاعي شكون. اذا كان نقول لك غمض عينيك توا وتخيل روحك انت توا في ساقك، في ساقك على اليمين من الوطا بالكل. غمضوا عينيكم الكل، الكلكم امشيوا لساقكم اليمين من الوطا بالكل avec votre conscience. ركزوا عليها ديجا باش تحسوها باش تحسوا لا شارج نتاعها، باش تحسوا الباز، باش تحسوا لينيرجي اللي فيها. توا الكلكم اطلعوا لفوق، امشيوا ليدكم اليمين بالكونسيونس نتاعكم، اهبطوا للماء لليد بالكونسيونس avec la conscience. توا سونساسيون باش تقوى au niveau de la main اليمين. فوالا توا الكلكم حلوا عينيكم والكلكم توا باش تقولوا لي في الشات اسكو انت يدك ولا انت كنت في يدك، اسكو انت ساقك ولا انت مشيت لها. tu t'es déplacé. اش معناها؟ معناها je suis pas mon corps il est à l'intérieur de moi, c'est pas l'inverse. وقت اللي تعيش limité, tu es limité dans la limitation du corps. Tu vas agir avec les programmes. كيما قلت انت قبيله كوتش علوان، tu vas agir avec شقالي فلان شقالي فلتان، لو جوجمون نتاع هذاك، الغزره نتاع هذيك، الخوف اللي نحس فيه واللي هو في الكور. il n'est pas في الكونسيونس، il n'est pas dans mon être infini. d'accord. حتى توا معناتها معانا عباد راه فيهم معناتها نعرفهم parmi mon public متحجبين وكل، معناتها من اسماء الله الحسنى يعني الله القادر، القوي، الجبار، السلام. ثم الكل يوريو قوتك. دايوغ حتى الكلهم معناتها يحكيو ويقول لك معناتها اسماء الله الحسنى راهم جاو باش يعرفوك قوتك يا انسان، خاطرك انت خليفه ربي في الارض. دونك دوكو هيكم كل الانسان ينطبقوا عليك معناتها. et scientifiquement parlant d'ailleurs معناتها حتى في les neurosciences معناتها عملوها معناتها في les neurosciences وقت اللي يحطوا لك لي زيلكترود في السيرفو نتاعك ويقولوا لك بالايماجيناسيون نتاعك امشي لك البلاصه ويقيسوا لي زوند معناتها نتاع السيريبرال، كل شيء يتبدل. وينك انت تو؟ tu n'es plus dans ton corps, tu es dans un autre dans une dimension. خاطر احنا on est dans un monde de معناتها فيه plusieurs dimensions. Et voilà, je parle في الحكايه peut-être ان شاء الله bientôt زيد كتابي يسرى بشير النور باذن الله نحكي فيه حتى على البوان هذا باذن الله الكل. يعيشك يعيشك. اي دونك ديجا كي نشوفوا احنا كي نشوفوا من الاول يجي يقول لك ايا توا باش نكتشفوا راهو اكتشفوا فيلم 3 دي، بعد تلقاهم فيلم 5 دي، بعد 7 دي. فيقوا لي لو موند يلي ملتي ديمونسيون معناتها. اي دونك دوكو ما تخليش روحك ليميتي في الكور هذاك. اش معناها لهنا؟ مش معناتها هوني جو سوي ان تران دو دير للعباد يمشيوش يفهموا امشي اخرج من الكور نتاعك ولا امشي اعمل فواياج استرال. جو سوي كونتر رانيا، جو سوي كونتر لي تروك هذوما مش على حاجه، خاطر العباد حتى عبد ليه وعليه فاش قام تحب تخرج منه الكور هذا. انت ربي عطاك كور باش تعيش معاه اون اكسبيريونس تيرستر، قايم تحب تخرج منه لويه خاطر فما عباد عملوها
اي Responsabilité en plus. C'est ton responsabilité. بيان سور سي اون ريسبونسابيلتي بالضبط كيما نقولوا مثلا انا ولدت صغير فعوض نقوم نتلهي بيه نقوم نلوحه قال شنو نحب نعيش اون نوفيل ليه كيف انت عندك طون كور اساي دو فير ان سورت انك ديما تحطوا سي طون بيبي في ان سورت كو تكونوا انت وياه اون هارموني اون هارموني اش معناها انت تقودوا اش معناها تقودوا هاني باش نجيكم للبوان تاع القياده انك tu installes en lui les bonnes habitudes. Et les bonnes habitudes, tu les installes par la répétition. حاجة اسمها persévérance et répétition. باش لهنا باش ندخل في un point اللي باش نعطيكم فيها une astuce وحدكم توليو تعملوها داكوغ وقت اللي تحس مثلا حسيت بخوف باغ اكزومبل بعد باش نقول لكم un point énergétique qu'on va le stimuler ensemble mais توا باش نعطيكم une astuce خاطر احنا قاعدين توا احنا نحكيو على المنظور نتاع انا avec conscience باش نعمل حاجات دونك لهنا باش نسألكم سؤال توا انت كي سارق يدخل لك لدارك توا هو سارق هك ولا لا يمشي يدخل يرقد لك في فرشك هك ولا لا انت بخليته يرقد في فرشك عامل جو راقد لا مشيت قيمت ولا مشيت طردت ولا مشيت قلت له راني فقت بيك اصلا خليته باهي اسكو هو ولا مولا الدار ما ولاش مولا الدار نفس الشيء الخوف راهو حاجه c'est une illusion c'est une chose جايه de l'extérieur راهي elle ne vous appartient pas et du moment que vous prenez conscience de ça tout va changer en vous تولي الحاجه اللي تحس بها فيها تخوفك اعرف هيك فيها خيره نتاع خيره ليك خاطر انت تملكها الحاجه هيك ماكش هي السارق هي جايه elle est en train de قاعده تتطفل هي اللي قاعده تتطفل عليك مي انت ملكك الحاجه هذيك اي دونك لهنا لاستوس لهنا اش تعملوا علاش فسرت لكم الميكانيزم استشعر الخوف هذاك وين السونساسيون دون لو كور اسكو لهنا في الصدر اسكو في المعده اسكو في اليد كل واحد كيفاه راهو اسكو في الراس في الساق ما نجمش نقول خاطر احنا كل واحد مختلف على الاخر دونك غمض عينيك واخزر لك اللوندغوا هذاك ولك الخوف هذاك اخزر له فقت بيك وين ماشي سي بون فقت بيك et تقعد avec conscience tu fais ça avec la conscience مش avec l'inconscience راه ديما حطوا روحكم في l'état conscient réellement تشوفك الخوف هذاك اخزر له بالله يقول لي اسك الانتنسيتي نتاعو قعدت كبيره ولا قلت واعطي روحك الوقت الكافي راه مش لازم كيما احنا عملناها غابيدمون داكوغ نجموا توا نعطيهم الوقت مي كل واحد خاطر سا ديبون من الكل عبد نجم انا نقعد مركزه معاه ونغزر له وراني كي نغزر له راني فقت بيك مانيش لاني ما تدخلوش في الريزيستونس وتبدا هكا عامل وتخش عليك تعمل في عمليه معناتها جراحيه لا غمض عينيك اغزر له ثبت فيه راني فقت بيك راك tu n'appartiens pas à ce corps rends-toi infini tout simplement كلكم غمضوا عينيكم وعملوها هاني باش نعطيكم وقت نعطيكم شويه وقت اغزروا له الخوف هذاك ركزوا معاه صدقوني باش يخاف هو اللي باش يخاف هو الخوف باش يخاف مش باش يمشي على روحه même باش تحسوا الديبلاسمون نتاعو il va partir نجم تقعد مركز عليه ربع ساعة راه درجي
وقت اللي تولي لك اون هابيتود تولي رابيد. تري بيان. توي كتنجموا تحلوا عينيكم اكتبوا لي في الشات. صحيح نجم نكون ما عطيتكمش اسي دو طون مي كوميم اسكو طاحت شويه لانتونسيتي، اسكو طاحت شويه للي تبقوا معانا. وي اسكو لانتونسيتي طاحت شويه. وي ايماجين انت تزيد اكثر افيك لا كونسيونس نتاعك تركز عليه. انا واحده من الناس مثلا صدقني نحس في هكا في اوفرتور في البارتي شاكرا كور. سي معناتها هنا توري لا فورس نتاع العبد قداش احنا رانا اوني فور. on n'a pas besoin de ما نعرفش كي نكتبوا ولا لا on n'a pas besoin d'une baguette magique باش ننجحوا باش نعيشوا في سلام باش لا رانا احنا on est la baguette magique. on est la baguette magique et on est capable. برافو بالرسمي اكزرسيس طياره على الاخر. عجبتني سيرتو فاست الخوف هو اللي باش يخاف معناها. فكروها يا جماعه الاكزرسيس اللي باش يخلي الخوف هو اللي يخاف راه. tout à fait. اكسيلون اكسيلون بالرسمي برافو. Voilà. Et du moment que tu prends conscience de ça, كي يجيك خوف تعمل هكا، تعمل l'exercice هذايا، وبعد باش نعطيكم ان اوتر اكزرسيس فيزيك. باه تعمل l'exercice هذايا. اي تجي اليوم تقول تراه انا عندي خوف مثلا ها كل يوم تقول تغزر روحك في المرايه، باهي في الغوغار في المرايه. انا جو سوي كابابل انا وتنزيدكم حاجه معاها سي بيان كون تو فروت في البارتي لومبير فوق لي ران داكور. عندنا دي ميريديان انرجيتيك راديكال تري تري امبورطون. En même temps, tu frottes le dos نتاعك بيديك هكايا. tu frottes من الاول tu frottes les mains comme ça et après تحط يديك tu frottes sur les reins ou en même temps تغزر في المرايه et tu frottes وتقول je suis capable انا قادره انا قادر انا قويه. انا ما نكذبش عليكم تو باش نقول لكم 5 حاجات معلمتها لولادي. تو كان نعيط لولدي ونجي نحطه قدامكم ونقول له قول لي ال5 حاجات تقولها لكم. انا قوي، انا ذكي، انا غني. خاطر الغناء il faut l'apprendre aussi aux enfants من الصغر. il faut ancrer ça en eux باش كي يكبروا ما يتعبوش ياسر البروغرام يبدا انستالي. انا الاول وانا فرحان. بيان برافو. فيها ça résume tout. donc هي قولوهم هذوما قولوهم انتم حتى كانكم كبار، حتى كان فما شكون عمرها مثلا 50 سنه توا تتفرج فينا ولا 60 ولا هما 50 و60 توا صغار ولا حتى 100 سنه صغار. كل شيء في المخ. شوفوا الشينوازيين ولا الشينوا كيفاش عمرها 100 سنه وهكا طولها وضعفها وتنقص تعمل لك رولاد معناتها كل شيء في المخ. اكزاكتومون. يا جماعه نزيدي بقى بارتاجي لو لايف. تنجموا جوست تاخذوا كابتور ايكرون وبارتاجيوه عندكم في ستوري هكا تنجموا تفيدوا برشا ناس معاكم. اون بليس هاك انت تستفاد وتزيد تفيد ناس معاكم. ترى خلينا نشوفوا جماعه مركزين معانا منها الدكتور سهاد ياخذ شويه بوز تاخذ شويه نفس. عاودوا لنا ال5 حاجات اللي قالت لكم معلمتهم الاولاد. ال5 حاجات اللي يقولوهم الكل. دونك جماعه n'hésitez pas à partager le live. عاونوا انتم زاد contribuer à aider plus de monde واكتبوا لنا في الشات ال5 حاجات اللي كانت تحكي عليهم دكتور سهاد اللي معلمتها الاولاد. سي انتريسون والله. ما عرفتك اللي ريت تحسها ايكواسيون جوست السوفي تفهم لي زيليمون الكل سي بون معناها يولي فاسيل. بالحق محلاها عجبتني ايكواسيون. بكري البوان نتاع البور نتاع البروجي هيك نحط سقي كان ما نبدا راكز نعمل هيك الفازات هذيك لي دو اول زوز او العامين الاولانيين من اللي حليت البروجي كانك تحكي عليا معناها. لو عندي 4 ans
بالأول كنت هيك عرفت نحسبها بالمسطرة استراتيجي نتاع عام كامل، عرفت تبدا من من جانفي نبدا عارف اكزاكتومون لو 31 ديسمبر ايش باش نعمل وكل ريزولتا جدوى. بون عرفت اللي هو ريالمون فما حاجات تمشي وحاجات ما تمشيش، من بعد فقت اللي ريالمون خوف متخبي هذاك وين الماسكي فيها بفاسون جو جير بفاسون بيرفكسيونيست. بعد ساعات يجيو حاجات على الامبروفيست وتاخذ بيهم وتقول تفهم لي سي ان ميساج خاطر زيدا le fait que العبد ils se sont toujours déconnectés de ce qui se passe dans le monde, de l'univers ou des messages et des signes اللي l'univers ربي سبحانه وتعالى ويقول لك وسخر لكم ما في السماوات وما في الارض. انا حتى عصفوره تتعدى pour moi c'est un signe, c'est un message نفهم منه برشا حاجات. بالحق صدقني جو كومبخون معناتها كي نرى عصفوره اثنين ثلاثه الموفمون نتاعهم كيفاش يتحركوا الفوق جو كومبخون ما علمني حد جو سوي ايكوتي جي ايكوتي سا et j'ai compris خاطر راهو l'univers il nous parle, il n'arrête pas de nous parler et les معناتها les messages ينجم عبد سبحان الله ربي يرزقه اوبورتونيتي اللي هي تري بينيفيك للمرحله هيك في حياته وراهي باش تعمل له نقله كبيره. مي دو مومون كو هو عندك الخوف هذاك كما قلنا المتخبي باش ينجم يمشي يسال عبادنا زعما نعملها زعما ناخذ يزيدوا هما يسال لي موفيس بيرسون باغ اكزومبل اللي ماهمش هما ينجموا يكونوا مختصين في حاجات اخرين راهو مثلا ما يفهموش فيك الحكايه هيك ولا في الدومين هذاك دونك ils vont pas donner le bon conseil et du coup العبد يزيد يخاف وما ياخوش بك لوبورتونيتي هذيك من منطلق خوف مش من منطلق معناتها لهنا العبد هذا بالضبط il a été manipulé par la peur, il a été manipulé par la peur اللي موجوده داخل. يعني كيما عبد شد الى مانيبيولي عبد مثلا نعمل له لافاج دو سيرفو باش خليه يعمل حاجه ومن بعد فيق على روحه كيفانا نجم يعمل لي كل نفس الشيء نجم يصير لنا وقت اللي احنا اون سيد نوتر بوفوار نعطيوه لك الخوف هذاك ريت اون سيد نوتر بوفوار ريتها الكلمه هذه خاطر لو بوفوار عندي انا et si j'agis sous l'emprise de la peur je suis en train de céder le pouvoir à la peur هذيك. اش باش يصير؟ باش نغذيها هي باش نكبرها هي ملي تكون خوف يولي اثنين يولي ثلاثه ونقعد انا جو مو ديمينيو ونلقى روحي ما نجمتش نقدم في الدومين هذاك اللي عندي فيه خوف كالكو سوا ان دومين نتاع خدمه ولا نتاع علاقه ولا نتاع امومه ولا نتاع سبحان الله راهو لي دومين دو في معناتها ولا حتى دومين نتاع انك تفرهد انك تمشي تعمل الباسيون اللي تحب عليها. برشا عباد قبل جوست بيت اكزومبل قبل دارنا نجم نمشي لها من دو شومان الشومان الاقصر لحظه جبانه معناها لازم نتعدى لحظه جبانه اكثر الناس الكل ديما يقولوا لي نو ابعد على الجبانه نجي للشومان هذا لدرجه انه ساعات عرفت يبدا مزروب بالوقت نقول اي برا ما نسيتش خلينا نمشي عرفت تو لون نتعدى لحظاها يبداو ديزيدي يجي واحنا نفهمش المشايين جست معناها سامبل معناها ما نمشيش الحاجه تمشيش يجيوني جنون ولا نمشيش نتلبس ولا نمشي سورتو احنا عاده في الموند غاب الحكايات هذوما صدقني هلكوا حياه برشا عباد ولهنا علاش هما خاطر صدقوهم امنوهم ils se sont identifiés à eux et ils ont cédé leur pouvoir للانفورماسيون اللي جاتهم من برا وهي راهو ريت الحاجه اللي تمن بيها قد راهو حتى لو كور نتاعك باش يولي يتصرف ان فونكسيون دو الايمان نتاعك فيك الحاجه هذيك. دونك انت تسمع مثلا فما باش نتعدى بحث جبانه تنجم تصير لي مشكله ولا تصير لي حاجه مره اثنين ثلاثه اربعه واحد يكون مش يتاثر يشد روحه ويكوي روحه ويعمل من بعد انكونسيامون يتاثر. انت باغ اكزومبل تبارك الله عليك قوي ما صار لك شيء وسي بون عبد اخر ينجم الى تير اون لوي يا احنا شنو قلنا احنا اون اي دي فيبراسيون دي الكترون دي اتوم لو l'univers c'est un ensemble de molécules معناتها احنا
معناتها كيما نقولوا نذبذبوا مع الكون. الفريكونس نتاعنا تخرج رايت الي ميزورابل، والفريكونس نتاع l'univers كيف كيف elle est mesurable. Donc je vais attirer en moi des événements en fonction de l'énergie اللي انا je l'ai dégagée من الكرويونس اللي انا اقتنعت بها، ونقول تيان والله كلامهم صحيح، وتطلع هذاك البلاصه هيك تتعدى منها تصير لك مشكله وتصير لك حاجه. اي ديما كي نقول on peut inverser. donc تخيل روحك تمن ايمان قوي على الاخر في حاجه بوزيتيف، تمن ايمان قوي على الاخر اللي انت اقوى من اي بور، تمن ايمان قوي على الاخر اللي لي زيموسيون نيجاتيف، خاطر احنا اليوم نحكيو على لي بور، مي لي زيموسيون نيجاتيف معناتها لا تحصى ولا تعد، معناتها اللي انا جو لي تريت دون مون سونتر، اللي انا اقوى منهم، اللي انا جو بو لي سورباسي. واللي ربي قال حاجه، قال اقرا اقرا ترتقي، يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. دونك وقت اللي انا نحس بروحي dépassé, voilà, ça y est, j'ai pas envie de fournir beaucoup d'efforts, voilà, في phase trop basse, je peux demander de l'aide et me faire aider. معناتها c'est bien. ما يلزمش العبد زاد يقعد في النرجسيه الكبيره، انا قادر انا قادر. هاني انا مثلا عندي تبارك الله الحمد لله والشكر، عندي العلم معناتها جو مي تريت توت سول، مي صدقني دي فوا ومش دي فوا معناتها بليزيور فوا نمشي لاختي دكتور سهله elle me fait une séance كيف هي تجيني حتى باغ ميزور دو بريكوسيون، راهو مش لازم تكون حتى عندي بس عاد انا وسهله نقولوا اي عندنا مده ما عملناش دي سيونس لبعضنا، نعديو او موان ان جور سور دو نعملوا دي ثيرابي لبعضنا باش نطلعوا الفريكونس فيبراتوار نتاعنا، نعملوها تصير نقله، تصير نقله اون في كونسيامون. دونك ما يلزمش عبد تكون عنده نرجسيه نتاع انا قادر نعمل كل شيء. صحيح انت قادر، سان سو كونتردي با، راهو سان سو كونتردي با، مي خاطر احنا هابش فينومين عندنا اليين وعندنا اليونغ، ريتها كالدوره نتاع الميديسين شينواز لو يين اي لو يونغ. il faut faire l'équilibre entre les deux. Et du coup des moments انت لازمك تفعل جانب اليونغ فيك، ودي مومون يلزمك تكون في ليتا دو ريسبسيون وتفعل جانب اليين فيك. حتى انك تمشي تعمل مساج مثلا، العباد اللي يحبوا مساجات تمشي تعمل مساج ريلاكسون، تمشي تعمل سيونس دو يوغا، تمشي تعطي روحك بون لا مارش باش تعمل لك اليونغ او كونترير. مي وقت اللي تعمل اون مارش افيك لا ميديتاسيون افيك لا كونتمبلاسيون والتامل، là tu es en train au contraire de تعمل في اليين، تغذي في اليين. دونك افهموا اللي tout est équilibre. يعني باغ اكزومبل من بون خاطر من قبل مقتنع بليدي انه ننفستي في روحي من 2017 اللي حليت جوريديكمون لونتربريز، ديما عندي 30% دي ريفوني ديستيني لدي فورماسيون، واكثر دي فورماسيون ناخذ فيهم بليزير هو كي نلقى حد قاعد يقري فيه في حاجات اللي ديجا نعرفهم، نبدا عامل جو فرونسي على خاطر تحس قاعد يعطي اكثر اونكراج، اما نعمل بليزير خاطر دو جو فورم دي تروك بلو كي هو يبدا يفرمي فيه في حاجات هكاك، تعرف نبدا عامل جو رغم اني دافع فلوس اكسيتيرا ما نخزرش هكاك، تلقاني نو جو برون بليزير خاطر عجبتني كي قاعد ناخذ معلومه بميثود اخرى بطريقه اخرى، شاكان عنده الفاسون. مي مهم على الاخر لو بوان كالكم معناها يفو في ايتا ساعات بون جي با لي نون تاع اليين واليان، مي نعرف في ساعات في ايتا لازم انت ساعات تو دون ولا تكون في البوزيسيون ديك، وساعات الفو ريسيفوار بور اكيليبري، سينو تو في لي كان تي دون. يعطيك الصحه. تو تافي تو تافي تو تافي. ميم حتى انا قبيله كي مشيت للبحر وغطست والبحر بارد اليوم معناتها مفرشك بالكدا، عطيتو ميساج tu vas absorber toute l'énergie نتاع لا سمان معناتها واحد يخدم تبارك الله معناتها والكل. دونك انت تو باش تعملي تنظيفه وانا ارتحت، انت المساج نتاعي توا معناتها tu es ma séance thérapeutique. تعوم avec cette conscience، صدقني خرجت تخش عليا تولد تعبتة جديدة معناتها، يعني كيما نقولوا فريش، تحس الفريشور. نجم راك تدخل وتعوم بالانكونسيون، تغزر تعوم تبلانجي تلعب كذا،
مي تخرج تعب تخرج ما تخرجش مفرشك انرجيتيكمون بارلون. مي انا حتى الرمل اوسي كي تحط يديك عليه اعطيه باس lui le message. Il y a le chi de la terre, l'énergie de la terre qui est très bénéfique pour notre corps. C'est أول حاجة tu contribues c'est avec la terre هذيك par ton énergie et ça c'est un don. Et de deux, tu obtiens de l'énergie avec la terre هذيك et ça va te renforcer. Donc هذايا التفاعل نتاعنا مع العالم الخارجي. يعطيك الصحة. بون نقصر في نحط في البلان نقصر نحط اوكي نحط لانتونسيون بور اوكي جو دوا بروفيتي ان بو انا فاصل الميساج بالرسمي. ميرسي بوكو معناها ابارتير من اليوم باش نولي ديما شاد قاعد على البوانت هذوما معناها مي Oui. فما بكري فما بوان تو مازلت نتفكرها جو بونس فما كوت جيهان كيكو بار جبدت على كروات ليميتون تيلمون بيتيتر كان فما بروغراماسيون عندنا برشا في المجتمع راهي قالت لك ديما يقولوا لك اللي يخاف من جاء اللي يخاف اي بالحق دي مقولة. احنا عندنا مقولة مسموعة على الآخر، وهذا اللي قالها أول واحد قالها خاف من حاجة وهو ظن نروحه نجاه منها، معناتها ظن نروحه يعني اللي هو الخوف هذاك نجاه ومشي قالها للناس الكل. وهو غيالمون راهي اللي يخاف حط روحه في حفرة وكل مرة يزيد يخاف، كل مرة يزيد يغرق فيها، كل مرة يزيد يخاف، كل مرة يزيد يغرق فيها. يعني بالعكس اللي يخاف يغرق ما ينجاش. سي فريمون يفو انفيرسي معناتها المقولة هذه اون دوا لانفيرسي. وش خاص كان احنا توا اون انفيرس وتولي متداولة، اللي يخاف يغرق. يخاف يغرق، وي اللي يخاف يغرق. الناس الكل تكتبوها اللي يخاف يغرق. N'hésitez pas à partager. Voilà. Merci beaucoup على les informations هذوما الكل. Avec grand شكون plaisir. عطينا البروسيس من الاول؟ راح نشوفوا جماعه شكون مكبتي البروسيس من ليليمون ديكلونشور واحنا ماشيين. ترى نشوفوا جماعه مركزين معنا او با. يا جماعه خلينا 3 بلاس كادو للكلوب. حكينا عليه وتنزيد نحكيو عليه في الاخر. فما 3 بلاس كادو. نفكركم باش يقعد كونكور معناها جوست باش نخليو باش يكون ميريتي فرانشمون، معناها ما يكونش جوست هكاك رابيدمون ناخذوا اللي يجي. دونك باش يكون ميريتي. دونك من الويكاند الجاي نعملوا تيراج او سور. اللي مطلوب تو سامبلومون بارتاجيو اللايف هذايا، من بعد تلقاوه مسجل. بارتاجيو اللايف هذايا وتاجيو دكتور سهى وتاجيو نيان باش نجموا موا نسجلوا على جنب ونعملوا تيراج او سور. فما فوتو في الكونت انستغرام تاع دكتور سهى وين ما انونسيت حكايه الكادو. تاجيو لو ماكسيموم دي زامي غادي باش تزيد كونتريبيي ان بو معانا، معناها باش نعاونوا. كان لاحظتوا معناها لي زانفورماسيون هذيا معناها ايماجين انت هال 14 مليون تونسي يعرفوهم هذوما. اول حاجه تتقرر كي يهبط الواحد راه بالرسمي رانا في ايتاب اخرى كومبليتمون معناها. سي سا صافي معناتها احنا نحاولوا نوصلوا الماكسيموم مي ابخي هو معناتها لي زانفورماسيون هذوما بالحق راهو قد ما يعملوا ايفي بول دو نيج قد ما يتنقلوا. راه تواريت اللايف هذايا قدرة ربي ايفا امباكتي بليزيور بيرسون معناتها دو مومون كو يهبط في الكونت نتاعك ويزيدوا يراوها عباد اي ابخي تنهبطوا زادا كيف انا ça va créer de l'impact, ça va influencer les gens, ça va stimuler des prises de conscience chez les gens. Et ديما هكاك l'univers c'est فما l'effet boule de neige كيما كي ترمي حجرة في البحر تعمل هذوكم لي فيبراسيون حتى توصل حتى ما لا نهاية. دونك محلاها كي العبد يكون سبب في انه l'effet boule de neige يخرج من عنده في الخير. راه بالحق يرجع عليه بالخير ويبدا يراه في لي بينيديكسيون في حياته. سبحان الله. معناتها انت تقعد حلل فمك. معناتها انا واحده من الناس اول ما عملت جي كري لي ثيرابي دو جروب تحرر نهائيا من مخاوفك الان وبديت توا اون ليني، خاطر قبل كنت نعمل في السونتر نتاعي
مي كي عملتهم اون ليني توا عندها 7 اشهر بديتهم، كنت كل جمعتين نعمل. توا وليت جيسباس ان بو خاطر تبهيت اكثر شويه، مي ان توكا كل شهر فما اون ثيرابي دو جروب. سبحان الله، جي remarqué دي بينيديكسيون، يعني نقعد كل يوم نقول الحمد لله يا ربي يا ربي الحمد لله. فما كلمه محلاها، اللهم انعمت فزد، اللهم انعمت فزد. تقول انت خاطر صدقني نجم ما نعملهمش انا لي ثيرابي دو جروب، معناتها تellement que je suis occupée نجم ما نعملهمش، ونعملهم في نهار اللي بالحق معناتها تبدا عائلتي مستحقت لي وكل شيء. مي نقول نو، انا النهار هذاك الي كونساكري للخير هذاك خير كبير. انا نعرف مش توا راهو تو تعديت 7 اشهر، اجا نشوفوا ابخي 2 ans ابخي 3 ans لي ثيرابي هذوما اللي نعمل فيهم، وقاعدين قداش من عبد قاعد يسو ليبير من لي بور نتاعو. après 2 ou 3 ans, qu'est-ce que ça va donner dans le monde. برافو. Et je vois معناتها سبحان الله. donc محلاها كيما انت قلت pour que ça soit mérité. باهي انك انت بيدك tu partages، راهو quand tu vas partager كيما قال لكم كوتش علوان، انت باش تساهم، انت باش تساهم في نشر بذرة الخير هذيا في l'univers. donc tu vas être touché par الخير من بعد. c'est une loi. يعني انت تقول لا هي جوست حطيت جيم وتاقيت صحابي في لي كومونتير في الكونت نتاع كوتش علوان وفي الكونت نتاع دكتور سهيل وفي الستوريات. هي حكايه سامبل، كلك كليك. اسكو فيها خيره سبحان؟ فيها خيره سبحان، على خاطر ينجم عبد يراه اللايف هذايا ويكون il sombre dans une dépression، ولا il est bloqué في بياس مسكره عليه متاع اسمها لي بور، وين يكفت يرى خوف قدامه ويسمع اللايف هذايا ويحس اللي فما امل، ويكون سبب انه يخرج من الظلمه هذيك. شوف انت اذا كان اترافيغ توا صارت الحكايه، ثبت الخير اللي باش يرجع لك. وديجا هو ربي سبحانه وتعالى يقول لك صدق، هكا ولا لا؟ عندنا صدقه احنا في ديننا عليه حسب رايك. تصدق يا اخي بعض ساعات حتى تصدق دينار ولا 500 فرق، اما عندك النيه انك هيك الانسانه هذيك ولا الانسان هذاك اليوم انا هيك الدينار باش نخرجها عطاء، نحب نعطي عطاء. مش لازم تكون سومره وما صارتش معناتها بسمي روحك صدقت، نجم تبسيمه قررت انك تتبسم من عبد. والله انا ديما يقولوا لي احلى حاجه فيك تبسيمتك. بالحق نحب نتبسم للعباد، يزي من التكشيخ. العباد مساكن هما خليقه معناتها سيتواسيون مش سهله عند الناس الكل. يزيد يراك انت تكشخ له في وجهه والاخر يكشخ له في وجهه، كيفاش باش يحس؟ شنو هي الانرجي اللي باش نخرجوها في السوسيتي اللي نخدموا فيها، ولا في الدار اللي نعيشوا فيها، ولا في الانفيرونمون، ولا في الشارع اللي نمشيو فيه. C'est important de penser للبروسيس. علاش؟ على خاطر على التبسيمه مثلا اني بيرسونيلمون نعرفها من صغري راهو عرفت سي الميكانيزم اوتوماتيك بتدخل نتاعي. ملي تحكي معايا اول حاجه تصير هو اني نتبسم، سي اوتوماتيك. فما ناس يتغشوا شويه انه هو يجي يتاكيني بفاسون اوتوماتيكمون نتبسم. اللي هي امي مثلا، امي كي مثلا تتغش علي بحاجه تقول لي انا كل شيء تضحك تقول لها ديزولي ولا اوكي. مي كما قلت انت في السوسيتي نتاعنا ساعات علاش تضحك ما نعرفش ترى فيها الدنيا اكسيتيرا. تفكروا نسيو راي الناس وخذها من منطلق انت فاش قاعد تعمل. انت تو ديكلونش لينيرجي لانتونسيون تاعك اللي كانت تفسر لك لي فيبراسيون تاعك، دونك تو فا اتيري الحاجات اللي تستاهلهم. اذا باش تقعد تخزر للناس شبيك تضحك، شبيك تعمل، شبيك تصدق، شبيك تعمل اكسيتيرا، باش تضر روحك. وقتها باش تعمل تركب انت دي بور ودي كرويونس اللي كنت، وباش تحرم روحك انك تنجم تقدم. على خاطر بيتيتر كان تراها اليوم سي با فريمون خاطر فما ساعات تفهم ساعات بالغلط. راهو مثلا نحن مثلا ديما نقول الكلمه ذي اوني با دي بلوغور اماتور، عندنا دي بيزنس ديريير وعندنا دي شوز افير. سي با جوست دي ماركتينغ اون رياليتي. فما ناس تفهم بالغلط، نجم نسكروا هذا الكل اي تو فا بيان ديريير. راهو لازمكم تفهموا
ما تنجمش اليوم تعيش في الدنيا من غير حاجه في حياتك اسمها كونتريبيسيون كيلكو بار، والا خذها دينيا صدقه. تحب تاخذها بالكل في فوالا كونتريبيسيون والا يعطيك صدقه. الصحة. هذاك علاش احنا لنا بالرسمي نعاونوا فيكم حتى بوغ ادابتي الكومبورتمون اللي يخلي فينا احنا نقدموا معناها. وي تو في. وهذايا هو اللي انا فما ان بوين باش نرجع لهم ليه. جو مي سوي روندو كونت بوتيتر ما كملتهمش اللي كون tu te programmes انت tu te programmes. انا كل يوم راني مثلا نحط ستيلو في فمي دونك شنو نلقى روحي نتبسم بالسيف عليا. فما عباد ساكن تلمو ريت انت كنت علوان ولفت بالتبسيمه. فما عباد بالحق والفوا بالفم المسكر معناتها مساكن. دونك باش يولفوا رواحهم نقول لهم حط في ستيلو في فمك تلقى روحك وجهك يتبسم وحده. ولاحظ لي زيموسيون كيفاش باش يوليو. خاطر فما اون شارج بوزيتيف باش تخرج في البدن اوتوماتيكمون. خاطر البدن اي ناريف با فيغ لا ديفيرونس انتر العبد هكا يضحك بالحق ولا العبد هذاك قاعد يمثل. ما يفرقش راهو البدن. فوالا ما يفرقش. ايوه تو تافي. دوكو يلزم معناتها حطك ستيلو هذاك تلقى روحك مشاعرك تبدلت. اغزر روحك في المرايه قول لك لي 5 بوين. معناتها اعمل ماس البارتي نتاع لي غام تاعك. كيما قلت لكم عندنا دي ميريديان انرجيتيك مهمين على الاخر غادي. كون تو لي ماس وتغزر روحك في المرايه وتقول لي تيرم بوزيتيف راك tu es en train de faire un programme قوي على الاخر. tu es en train de faire un élément déclencheur. ريت ليليمون ديكلونشور اللي قبيله حكيت عليه اللي هو ينجم يكون الخوف عند كل واحد. لهنا tu es en train de créer un nouveau élément déclencheur اللي هو باش تكون به بونسي بوزيتيف معاك الكلام اللي تقول فيه مع شو اسمها ليموسيون اللي تخرج فيها هذيك الباهيه. ça va créer une réalité différente. ça va créer un ancrage différent au niveau des gènes نتاعك. ايماجين تكمل وكل يوم. خاطر فما حاجه زاده فما حاجه العباد ما عندهمش لا بيرسيفيرونس. حاجه اسمها بيرسيفيرونس. اني جو بيرسيفير الحاجه نعملها مش نهار واثنين نعملها مده عام مش شهر مش شهرين. علاش نقول عام؟ راني جيكزاجير كي نقول عام بالذمه على خاطر كل واحد وكيفاش. فما اللي في شهر سي بون لو بروغرام سانستال. فما اللي في 3 فما اللي في 6 فما اللي في جمعه فما اللي في عام. دوكو نعطي أسوأ الحالات معناتها. دونك الحاجه تمشي عليها تمشي عليها تمشي عليها تمشي عليها كل يوم كل يوم كل يوم راهو. والقى لي سوليوشن اللي يساعدوك. معناتها تنجم تحط غنيه محلاها كي تعطيك امل. وانت تقول فيك الحكايات هذوكم. راني قلت لكم ان شاء الله فما ان برودوي ما فيش كلام ماهوش بوزيتيف باش ما نقولش حتى حاجه اخرى سيرتو الغناء. خاطر فما اكسبيريونس الاكسبيريونس موجوده على اليوتيوب. برشا ناس ساعات ديما نقول لهم فيت اتونسيون الكلام اللي خارج من فمك وايش تسمع اون طونكو ميوزيك. خاطر كي ترى الاكسبيريونس نتاع اللي فيه نتاع الكلام المفردات على الماء اللي بدنا اكثر وما معناها معناها تجيش تحط خزيت اللي يمشي لك الخايب معناها. ليه صحيتك لا تحط الكلام المحفز. لازمك تختار لي بارول. تختار لي بارول وتختار زيدا لونغ اللي تتماشى مع لي فيبراسيون تاعك. مش كان بارول كهو. خاطر نجموا نقولوا لهم بارول تمشي تحط لك اوند معناتها كيما نقولوا لي زانسترومون ما همش محليهم ما تعجبنيش. اما خاطر كلام حلوه كنحطها. لا لازم الاثنين يكونوا متوفرين موجودين تبارك الله. يعني لي كرياتور في الحكايه هذيا قد شعر الراس معناتها. كيما قلت لهم انا ان شاء الله تدخل بداو يفهموا شويه. فما ان برودوي خارج قدرة ربي بيانتو. هاني قلت لكم في دياركم قدرة ربي سافا كري ان شانجمون انورم. سي امبورطون. على قريب على قريب عن قريب عن قريب عن قريب بقدرة ربي. قربنا برشا قربنا الحمد لله. ما يصيرش نمشيو كونتاكتيوها من توا باش هيك تقعدوا انفورمي معناها بالبرودوي معناها باش ما يفوتكمش. ماكم عرفتوا اليوم انتم اللي فما برودوي نجم يعاونك وانت في دارك كونتاكتيوها بور بلوس دانفورماسيون او موا باش تاخذ الانفو او موا من بعد ترجع لك للجماعه الاولاديين على الاقل معناها. خاطر بالرسمي سي امبورطون توا اليوم سيرتو اللي يعجبني بالرسمي فيك عندك البارتي معناها قريب
pharmacie, عندك البارتي نتاع الميدسان كيما لي ميدسان كيما نعرفوهم، وعندك البارتي الانرجيتيك الميديسين شينواز اللي بالرسمي معناها اللي هي اليوم قاعده تثبت انه فريمون هذيك السوليسيون. دونك بالرسمي انت الراء اكثر واحد كاليفي باش يعرف كيفاش يدوزي ويعرف ايش يقول زاد باش كيفا معناها. خاطر نلاحظوا اليوم برشا يطلعوا دي كوتش والكل وتدخل ديفلوبمون بيرسونيل اكسيتيرا، وساعات انت ما تلاحظش انه هي تفسر لك في حاجه سامبل فيبراسيون، سامبل نظره معناها فكره معناها تتسربي لك بالغالب نجم تقضي لك على حياتك معناها سي تري بيان معناها فرانشمون معناها سي بيان انه نلقى حد عنده لي دو سكيلز ويعرف بالرسمي يدوزي باش ما يدخلكش في حيط سو ديزون كي تسمع من عنده لانفورماسيون بالرسمي. برافو. جو كوموند بالنسبه للناس، خاطر فما حاجه لازمكم تفهموها زاد برشا ناس، اللي هو اليوم لانفورماسيون موجوده اوكي احنا اليوم اون كونتريبي، مي فما بوان اسمها اللي هو سوا ديزون اغلى ريسورس عندنا اليوم هو الوقت راهو ماهوش باش يرجع لك. دونك اعطيناكم اليوم بارتاجينا معاكم ديزاستوس تطبقهم اذا ريت انه فريمون تحب تمشي اسرع والا ما لقيتش كيفاش معناها سامبل ميساج الدكتور سهير امشي حتى خلص كونسلتاسيون معناها اون فان كونت كلم لك 3 شهور باش تصرفهم بيتزا في الصيف تو يجيو نورمالمون عندك فلوس معناها ما تدخلش لي بريستاسيون سون شير خاطرك تصرف اكثر منهم في الديفيرتيسمون. اي سيرتو في البوان تاع لي بور على خاطر سي امبورطون راهو ما يخطرش في بالكم قداش فما ناس كومبيتون ما شاء الله عليهم باهيين على الاخر وجيت فما دي فران قاعدين يعطلوا فيهم تو سامبلومون اللي بيتيتر برشا منكم خاطر ما نتصورش مادامنا عايشين في السوسيتي التونسيه كل واحد عنده كاليبور معناها بليميت معين معناها. دونك نورمالمون شاكان دوا ترافايي سور سي بور ومن بعد انت والبور في قاعده تعطل فيك. دونك ابدا باللي زانفورماسيون اللي اليوم تنجموا ترجعوا اللايف من الاول خاطر بارطاجيت معاكم فسرت لكم لو بروسيس ايتاب بار ايتاب هي. ابخي si pour gagner vraiment du temps il faut être accompagné معناها اليوم اعطتكم لوبورتونيتي نتاع 3 كادو مي حتى ما ربحتش لي 3 كادو قالت لك عندك كلوب معناها وتقعد اكومباني بار ان اكسبير معناها جو بونس هو ما فماش في تونس فما كان انت دو توت فاسون لونيك سوليسيون ماشي مي ابار سا معناها سي با بور تو الموند خاطر راني نعرف اش معناها حد حال بروجي وعنده ريسبونسابيلتي باش زاد يتلاقى بحاجه كيما هكا. فرانشمون برافو معناها كنتش نعرف ندير حاجه كيما هكا معناها بالرسمي برافو. في على زاد بارتاجيتها معنا اليوم هذه بيرسونيل متعلقه عندي دي كونيسونس من برشا خاطر بالرسمي هذاك هو فما فرق بين لانتونسيون والانرجي نتاع بيرسون كي ميتريز ريالمون هذاك هو الكور دو ميتي. عرفت حتى عندك اوكي سمعت درواتي يا غوش مي مش كيفاش توصلك المعلومه كيفاش بسطت لنا البروسيس سي فرانشمون توب ما عندي ما نقول. يعيشك يعطيك الصحة كوتش علوان وانت زادة يعطيك الصحة انك فتحت المجال برشا عباد انا حكيت قبل والله نحكي كي استدعاوني والكل كيما قلت كلنا عندنا دي بروجي ديغيير وكل الوقت هذايا بتاتر نجموا مرات نلقاوه مرات لا مي سيتي اون اوكازيون ديجا معناتها يعطيك الصحة عليها. انا حابة توا نقول لهم اون بوتيت استيوس اخرى اللي كيفاش معناتها بوغ ابيزي ان بو لا سونساسيون تاع البور وقت اللي يحسوا بها. عندنا لهنا عندنا في البارتي هذيا في الفوق لهنا فما شاكرا في شويه عندنا شاكرا كور هذيا داكور تحت منها فما عظمه التيموس. عظمه التيموس هذيا سي مش عظمه التيموس فما عظمه ستيرنوم تحت منه فما الجلوند نتاع التيموس داكور. الجلوند هذيا حاجه معناتها خارقه للعاده يعني il faut la stimuler il faut toujours la stimuler donc تجي juste tu stimules comme ça تطبطب عليها معناتها ما توجعش روحك ما تطبطب عليها تقعد تطبطب. كلكم اعملوا معايا وانا قاعده نتكلم
الكلكم اعملوا معايا، تقعد تطبطب عليها تطبطب عليها كي تحس بك السونساسيون تاع الخوف، ولا ماشي عندك انتروتيان، ولا ماشي انت سبيكر باش تحكي اون ذا ستيج، اقعد طبطب عليها بليزيور فوا. من الاول يدك محلوله، ابخي تسكر يدك هكايا، اي تبدا تطبطب عليها بيدك هكايا بشويه بشويه، ديما دوسمون. راهو لوبجيكتيف مش انك توجع روحك ولا تتقوى على روحك، فوالا معناتها تقعد تطبطب عليها. احنا اوني اون تران دو ستيمولي سيت غلاند. الكلكم نحبكم بالوقت تاعنا، خاطر انا لي زيفي بديت نحس فيهم. تبدا اوتوماتيكمون تحس دو لينيرجي اللي بدات تطلع، معناتها تحس اون انرجي جاتك، تشحنت بالانرجي، تحس روحك فرحت. صدقني معناتها كل واحد يقعد يعمل في الريتم نتاعو، راه في الريتم نتاعو، خاطر اوني ديفيرون. راني ديما نقعد ونقول نجم انا تو فيسا حسيتها خاطرني مالفه ديما نعملها، نجم دايوغ انا وقتي سهله نعرفوا رواحنا معناتها نبداو نحكيو ونعملوا هكا. خاطر عليه شنو بلي شنو خاسره يعني، انا شنو خاسره باش نعمل هكا. اي جو ستيمول سيت غلاند وانا قاعده نحكي باغ اكزومبل، اوتوماتيكمون تحس بروحك فرحت، تحس طاقه الفرحه طلعت لك، تحس بالخوف هذاك الي ابيزي، الي ابيزي، معناتها الدوغري نتاعو طاح. سي افيكاس. سي تري افيكاس و سي تري سامبل. معناتها عطيتها لك انا تويكا، مي فما بعد اعمق شويه ما نجمش هكا في لايف والكل. وعلاش انا عامله لي ثيرابي دو جروب؟ خاطر في الثيرابي دو جروب نخدم avec des protocoles thérapeutiques de 1 à Z, de A à Z, معناتها واضحين pour les peurs معناتها. Et je m'adapte le protocole tout au long de la thérapie. C'est en ischémie, j'adapte ça avec l'énergie du groupe. Et هيك عليه العبد يدخل بالخوف نتاعو ويخرج متحرر منه، وهما راهم معايا، هما قاعدين يطبقوا على رواحهم معايا، معناتها هما يبداو يتبعوا فيا. انا نقول لهم اعملوا هكا اعملوا هكا، يا توا باش ننتقلوا لهنا توا لهنا، وانا ميم طون نبدا نخدم عليهم. اي ابخي كلهم يخرجوا ما نعرفش، كان شفت شويه معناتها لي تيمونياج نتاعهم تراهم كيف، خاطر يحسوا راهو ما يعرف الصعب نتاع الخوف وقت اللي يتمكن من العبد كان اللي عايشها. ونظن اكثر عباد يشاركوا في لي ثيرابي دو جروب اكثر عباد بالحق عندهم لا فولونتي انهم سي فيني، نحب نتحرر ونرتاح. اي دوكو وقت اللي يحسوا بالتحرر ما يصدقوش، يحسوا باحساس ياسر محلاه، تلقاهم يعبروا يعطيهم الصحه في ذلك بيان سور. خاطر فما اللي يتحسن وما يقول ما يعبرش. انا الحمد لله يا ربي لا ماجوريتي نجم نقول 99% يعبروا، مي فما بورسنتاج دونك باهي انه الانسان يكون خاطر سي ديغيغ ساعات ان سارتان مومون، خاطر جي باسي بار سا معناها راهو عرفت، خاطر بيتيتر سي سامبل تو باش الناس الكل تفهم اكزاكتومون وين البور. فما ايتاب وين لي فريستراسيون من داخل توصل لنيفو وين ما انت هيك تحب فرانشون تحب تاخذ بوق وتقول ستوب بالقوي من داخل هكا. اما في مخ بريسك جو بونس الناس كلها تجيها في نفس تجي نفس اللي تاع بريسك تشبه بدات خلاص كل يحب يعيط قدام التران. فما ايتاب وين ما الفريستراسيون تتلم ربعه تخرجها. وي تحب تقول يا خويا خلينا ناخذ بوق نعيط ستوب تيلمون تكثر عليك معناها سي بالرسمي سي امبورطون على الاخر، معناها سوجي انتريسون على الاخر. حاولنا نعطيو لو ماكس في لايف صحيح، لايف انستغرام والناس تلوج على الديفيرتيسمون ابار مي برافو للناس اللي حاضرين معنا ويتفرجوا في اللايف. برافو سي امبورطون زيد انك ما تقفش لنا وتكمل تخدم عليه السوجي، على خاطر اوكي عطيناكم لي تنسيل باش تبدا معناها وانهم لي زيتاب البروسيس موجود كل شيء، مي ما تقفش لنا، ما تقفش عند حد اللايف، حاول اخدم عليها على خاطر بالرسمي حاول ما توصلش لك ستاد بالرسمي وين ما توصل تتلم لي فريستراسيون من داخل لين ما عادش تولي انسيبورتابل. خاطر فرانشمون جي باسي بار سا في ان سارتان مومون بالرسمي تجيك للتوب ومن بعد يلزمك تلقى سوليسيون
malheureusement فما ناس نجم توصل دي سوليسيون من غير ما نسميهم مي سوليسيون ça va pas complètement دماغ الحكايات etc. donc c'est mieux de travailler بالرسمي هذاك علاش قلنا لكم صحيح. بارتاجيو الماكسيموم بارتاجيو حتى في البريفي يبعثوا لاصحابك اللي في الفيسبوك في التيك توك ابعثوا لاصحابك خاطر بيتيتر بالرسمي واحد برك تفيدوا انه فهم كيفاش يبدا يحل هالحكايه نجم تبدل له حياته كومبليتمون. والخير هذاك معناتها ريت العبد اللي كان سبب يتاكد 100% باش يرجع له راه كل سوا لا فاسون اللي باش يرجع له فيها راه باش يرجع له سي اون لوا ديفين. ميرسي بوكو يعطيك الصحه دكتور سهير. ميرسي على الانفيتاسيون. عاود فكرنا في لي 3 كادو دونك داكور. Alors les trois cadeaux هما 3 adhésions في الكلوب نتاع تحرر نهائيا من مخاوفك الان اللي هو كلوب نتاع لا ثيرابي دو جروب نتاعي اللي avec la médecine chinoise moderne ثيرابي دو جروب اونلاين معناتها نخدموا اونلاين دونك اللي باش يربحوا لي 3 بلاس هذوما on va les contacter انا وكوتش علوان et ils vont être ajoutés للجروب نتاع الكلوب نتاعهم وين باش يلقاو لي انفورماسيون نيسيسير باش يلقاوني عطيتهم دي انفورماسيون نيسيسير باش معناتها باش يعملوهم قبل نهار الثيرابي دو جروب العلاج الجماعي ان شاء الله اللي هو لو 23 جوان اول علاج جماعي puisque c'est un club donc عندنا 4 ثيرابي دو جروب كل ثيرابي دو جروب تتم كل شهر وكل ثيرابي دو جروب متكونه من حصتين ورا بعضهم يعني ساعه ونص كاملين وتدخل بالخوف نتاعك تخرج باذن الله متحرى منه. دونك كوتش علوان نعطيهم لي كونديسيون كومون فير بور بارتيسيبي. لي كونديسيون ميرسي يعطيك الصحه ساعه الكادو سي انورم. لي كونديسيون بارتاجيو اللايف هذايا اللي باش تلقاو مسجل توا بارتاجيوه في ستوريات نتاعكم وتاجيو دكتور سهير وتاجيو نيالي باش نجموا بعد نعرفوا شكون اللي فريمون عنده لي فور. تمشيو للفوتو باش تلقاو فوتو في الكونت انستغرام دكتور سهير وين ما حكيت على لي 3 بلاس تاجيو لو ماكسيموم دي زامي باش تحاولوا اوموان البوست الاخراني كوتش علوان البوست هذايا الاخراني اللي هبطوا توا اخر بوست توا بون خاطر احنا التيراج وصول دو توت فاسون عندكم جمعه كامله بور كونتي فو شانس بور بارتاجي لو ماكسيموم وفرانشمون معناها زاد باسكو تيلمون لو سوجي سي امبورطون ما تقعد معناها بارتاجي في ستوري بور غاني اكسيتيرا اللي يحس روحه انتريسي فرانشمون باش تفيدو الحكايه تنجم تدخل للكلوب من غير بارتاجي بور ايدي لي جون معناها مي تنجم ديريكتومون تدخل للكلوب معناها تو بايي دو لارجون على خاطر كان ما خلصتش على حاجه مبلوكيتك باش تقدم في حياتك ما نعرفش مش باش تفيدك البيتزا والتحويس ما نعرفش اكسيتيرا باش تعملهم ديزولي دو لدير مي فرانشمون سي كوم سا معناها اذا انت عندك حاجه بلوكيتك باش تعدي ستاد اخر ومازلت انت تحط دي زيكسكوز وتعدي فيها وقيد معناها سي جوست ماسك تخبي اوكي ما يسالش خلينا نتقربوا 3 شهور ومن بعد نرجع للجالير نتاعي في سبتمبر اكسيتيرا جو بونس كو سي ميو تاخذ كو سي ميو اليوم دونك les conditions partagées au live taguer le docteur Souhair taguer au Alwen fait l'historie pendant une semaine après une semaine كامله week-end j'ai un tirage au sort نانونسي les 3 gagnants vous pouvez aussi partager وتمشيو للفوتو الاخرى اللي في الكونت تاع الدكتور سهير تاguer le maximum des amis franchement je pense اللي حضروا اللايف واللي باش يشوفوا اللايف بالريبلاي je pense ريتو اللي اللايف ريش باللي انفورماسيون معناها ميريت انك تبارتاجي مع الماكسيموم دي جون اللي تفيدهم ابار باش تربح ولا مش معناها بار الربح بار حكايه الربح معناها اللايف بعبي بديزانفورماسيون اللي ما تلقاهمش غراتويتمون معناها بيناتنا معناها باش نبداو واضحين ما تلقاهمش غراتويتمون هيك منظمين ستركتوري دونك ميرسي بوكو مره اخرى دكتور سهير ونتلاقاو مع الرابحين ان شاء الله الويكاند الجاي وين ما نصيب لي 3 غانيون وان شاء الله في لايف جديد فما برشا ناس سألوا beaucoup de questions bien sûr تنجم
نتلاقيو دكتور سهى ديريكتومون ابخي تشوفوا معها فما شكون يلوج على لي كونسلتاسيون اكسيتيرا بون فو بوفي le contacter après le live. ميرسي مرة أخرى ويعطيكم الصحة الناس الكل اللي حابين يقعدوا معنا اليوم. ميرسي للناس اللي زاد ريتم بارتاجيو في لي ستوري وتلاقيه بقدر من توا ça prouve الموتيفاسيون تاعكم. دونك ميرسي وإن شاء الله نعملوا لايف جديد. إن شاء الله. ميرسي. سيتي ان بليزير كوتش علوان، يعطيك الصحة ويعطيكم الصحة الناس الكل، وإن شاء الله نتلاقاو على خير إن شاء الله. ان شاء الله. على خير. ميرسي.